ازيكم يا حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنبدأ مع بعض النهارده مراجعة شهر نوفمبر. اتمنى تكون الدنيا بسيطة. هنبدأ طبعا بجزء الشرح، هناخد بريك ونبدأ بجزء الأسئلة والحل. هنتابع مع بعض الشرح ستيب باي ستيب كده. هنبدأ أول حاجة خالص ب lesson 4 unit 1، لأن أنا في ناس ما كانتش امتحنت عليه الامتحان اللي فات وفي ناس امتحنت، فأنت زي ما متعودين هتاخد الجزء اللي أنت عايزه منه. عندك امتحان على أول يونت كامل، على أول على lesson 4 في unit 1 و unit 2، تمام خدهم. ما عندكش unit 1 كت أول جزئية وادخل على من أول unit 2. المهم تراجع. هنبدأ مع بعض أول درس اللي هو lesson 4. نفتكر مع بعض سريعا. أنا المراجعة كلها يعني هفكركم بس بالمعلومات. عايز in details، عندك السيشنز كلها نازلة بالترتيب على المنصة وعلى اليوتيوب. طيب نشتغل أول حاجة عندنا الكيميكال بوند. تفكروني كده، احنا كنا متفقين إن أنا عندي الإليمنت كام نوع؟ كنا بنقول إن هما 4: ميتال ونون ميتال وميتالويد ونوبل جازز، وفهمنا الميتالويد قبل كده. هنتكلم دلوقتي على النوبل جازز والميتال والنون ميتال. نوبل جازز يعني قلنا يعني الاوتر موست انرجي ليفل بتاعها ماله فيلد ويز الكترون، مليان بالالكترونات، مأنتخ، عنده كل حاجه في البيت، ما بيتعبش. طيب كل الناس عايزه تبقى زيه فكلهم بيشتغلوا. عندك بقى الميتال والنون ميتال. هتيجي تقول لي ان الميتال ده قلنا دي الحاجه اللي فيها الاليمنت بيحتوي في الاوتر موست انرجي ليفل بتاعه على 1 او تي او 2 او 3 الكترون، وبيبقى عايز يخسرهم عشان يبتدي يتحول للنيرست نوبل جازز ويبقى مأنتخ زيه. طب النون ميتال قلنا لا، ده الاوتر موست انرجي ليفل بتاعه كان فيه اكتر من 4، كان فيه 5 او 6 او 7 الكترون، وكان بيبقى عايز يجين عشان برضو يبقى مأنتخ للنيرست جاز. طب قلنا النون ميتال كان بيبقى بيأنتخ لأقرب نوبل جازز، قبله ولا بعده؟ لا، فولو ذم، بعده. اما الميتال لا، كانت قبله البريسيدنج ذم. قلنا ان ده بيلوز، ان الميتال بيلوز وبيتحول ليه بوزيتيف ايون، وكنا مسمينها بوزيتيف ليه؟ قلنا عشان نمبر اوف بروتون لارجر ذان النمبر اوف الكترون، اكبر من نمبر اوف الكترون. طيب النون ميتال قلنا لا، دي كانت نيجاتيف ايون وكان اسمها انيون. طب كان اسمها انيون ليه؟ قال لي عشان خاطر هي فقدت هي اكتسبت الالكترونات اللي هي عايزاها وتحولت لاقرب نيرست جاز. طب ليه نيجاتيف؟ قال لي عشان عدد الالكترونز اكيد هيبقى اكتر من عدد البروتونز. نبص عليها كده. ده الجزء انا براجع لكم تاني في نفس البي دي اف عشان ما تتوهوش مني. ادي الاسئله وادي البوزيتيف ايون ولازم ابقى عارفه ان هو كاتيون، والنيجاتيف ايون ولازم ابقى عارفه ان هو انيون. اتمنى الدنيا كده تكون واضحه. طيب لو دخلت بعد كده على الطريقه اللي انا بعمل بيها، لو جبنا الوايت بورد الحلوه بتاعتنا واشتغلنا فيها كده سريعا، قال لي ان انت عندك، لو جيت قلت لك انت عندك الصوديوم Na11 وزع 281. طب انا عايزاه يتحول لبوزيتيف ايون، هتقول لي يا مس نغم تمام ان ايه، وهكتب ال11 زي ما هم عادي لان البروتونات ما بتتغيرش، وهبتدي اوزع 2 و 8. هي هتفقد ده بس، طبعا ان هي فقدت كام الكترون كده؟ واحد، فبنحط بوزيتيف واحده. طيب لو كان مثلا زي المغنيسيوم وهيفقد 2 اللي هو 282، وهيفقد 2 28، وهيفقد 2 اللي هم اللي في الاخر دول، هتقولي ماشي الام جي 12 على عينيا. طب واللي في الاخر دول هحطهم فين؟ هحط ال2 بوزيتيف. بحط عدد التشارج بيساوي عدد الالكترونات اللي هو فقدها او كسبها. لو نون ميتال او نيجاتيف ايون هنحط نيجاتيف، طب لو بوزيتيف ايون هنحط بالبوزيتيف. نرجع لدرسنا عادي جدا. النيجاتيف برضو بنفس الحوار. طيب وادي الجزئيه اللي بقول لك اهو، لما الاتوم بتتحول لايون خلاص، قال لك ان المفروض ان عدد النيوكليونز او الماس نمبر ما بيتغيرش، لان اتفقت ان البروتون والنيوترون ما بيتغيروش، اللي بيتغير بس الالكترون. والمقارنه بتاعت الاتوم والايون مهمه جدا، لازم تبقى عارف مين عنده مين عنده الكترون اكتر، مين عنده بروتون اكتر، مين نيوترال متعادل، مين لا، يا اما بوزيتيف يا اما نيجاتيف. وده كله كنا شارحينه بالتفصيل، والفرق بين النيجاتيف ايون والبوزيتيف ايون، مين كسب ومين خسر، مين بيتحول للنيرست جاز اللي قبله ومين اللي بعده، مين اللي عنده عدد الانرجي ليفل ثابت ما بيتغيرش اللي هو النيجاتيف ايون، لكن في البوزيتيف ايون طبعا بعدد الانرجي ليفل في الايون بتاعه بيقل، وهكذا. ندخل بعد كده على الكيميكال بوند، والجزء ده كان مهم جدا ولازم يجي لك فيه سؤال. اما اجي اقول لك ايه انواع البوند عندك، كان نوعين، ان الاليمنت عشان تتفاعل مع بعض عشان ترتبط بعضها او يدخلوا في رياكشن مع بعض، كان في نوعين من الروابط بيبقى ما بينهم، يا اما ايونيك يا اما كوفيلنت. طب ايونيك يعني قلت يعني لازم بتحصل عن طريق الكتروستاتيك اتراكشن ما بين بوزيتيف وما بين نيجاتيف، لازم بوزيتيف ونيجاتيف يتفاعلوا مع بعض، ما ينفعش اتنين من نفس الاليمنت. طب الكوفيلنت قلنا لا، عادي ممكن الاتنين من نفس الاتوم بس يكونوا نون ميتال. شرط اساسي ان الكوفيلنت بيحصل ما بين مين؟ النون ميتال. نراجع سريعا الطريقه بتاعت البوند.
عشان بس ايه لو جه سألني فيها. لو جيت قلت لك على الايونيك بوند، اتفقنا ان الايونيك بوند مثلا زي ال Na11 والسي ال 17، هتقولي يا مس نغم وهوزع 281، يبقى لما افقدها تبقى 2 تبقى ال Na11 2 8 وفي عندي بوزيتيف. طب والكلوراين تمام 2 8 7، واما اجي اوزع يبقى ان ايه سوري هيبقى سي ال، المساحه دي المفروض احنا مش شغالين على السي ال، هيبقى سي ال 17 وهوزع 2 8 و8. قربته كده الاقرب نيرست جاز بعده. والارقام بتاعت النوبل جازز لازم اعرفها، هيليوم 2، نيون 10، ارجون 18، واحنا عايزين اول نعرف اول 3 بس. طيب ده كده كسب كام الكترون؟ واحد، فهنحط اشاره نيجاتيف. طيب هنعملهم بقاعده لويس، هنحط الاوتر موست انرجي ليفل بتاعي بقاعده لويس. هتيجي تقول لي ايه؟ هنقول احنا قلنا بنعملهم بلويس ان ايه الاوتر موست فيها واحد يبقى واحد. طب هيتفاعل مع الكلوراين اللي الاوتر موست انرجي ليفل بتاعه فيه كام الكترون؟ 7، يبقى هتحط السي ال 1 2 3 4، بنوزع الاول مفرد وبعدين بنعمل لهم بيرد 3 5 6 7. طيب كده انا عندي هنا الكترون وهنا الكترون بيبتدوا يشير مع بعض، بس قلت لازم مين اللي بيتكتب الاول؟ طبعا البوزيتيف بيتكتب الاول، فهكتب ان ايه بوزيتيف وهعمل براكت كده سي ال، اكمل الالكترونات اللي حوالين السي ال عشان ابين ده النيجاتيف واحط فوقيه ايه نيجاتيف تشارج، ولازم البوزيتيف بيتكتب الاول والنيجاتيف بعديه. طيب ده بالنسبه للايونيك. الطريقه بتاعتنا اللي احنا لسه قايلينها اهو، لازم بوزعه عادي جدا وبعدين اعمله عن طريق لويس ستراكشر. طيب الجيف ريزونز مهمه جدا، وانا يعني هتعامل معاكم على في الحل وهنزلها لكم بطريقه هتعجبكم جدا ان شاء الله. طيب الكوفالنت بوند بقى، اللي لا الكوفالنت بوند قلت لازم بيعمل شير للالكترون. طيب ايه انواعه؟ قال لي عندي منه 3 انواع، سنجل ودبل وتريبل. طيب هناخد شوف سنجل زي مين. طيب هنشوف سنجل زي مين ودبل زي مين وتريبل زي مين. هنعملهم سريعا عشان ممكن يجي يقول لك اديني اكزامبل بالرسمه مع على السنجل كوفالنت او الدبل او التريبل. لو جيت دلوقتي همثل لكم مثلا ال H2، معنى كده ان انا عندي 2 اتوم في نفس الاليمنت. طيب لما اجي اقول لك اتش بلس اتش، هو الاتش كل الالكترونات اللي فيه واحد، يبقى الاوتر موست انرجي ليفل بتاعه واحد اهو، وهنا واحد. هو يقول له انا عايز بتاعك وده يقول له لا انا عايز بتاعك، فالاتنين بيتفقوا ان هم هيشاركوا مع بعض وكل واحد فيهم يبقى معاه اللي هو عايزه. فهبتدي ان انا ارسمها ازاي؟ هتبقى اتش شرطه اتش. طيب لو جيت قلت لك طيب في الاتش او في الاتش 2 او اللي هو الووتر، هل عنده سنجل ولا دبل ولا تريبل؟ لا برضه سنجل. كنا بنقول ان الاتش عنده واحد، والاكسجين كان عنده كام في الاوتر موست انرجي ليفل؟ كان عنده 6، 1 2 3 4 5 6، وكان الهيدروجين برضو عنده واحد. قلنا ان الاكسجين بتشارك مع الهيدروجين بواحده وبتشارك مع الهيدروجينات التانية بواحده، وكنا بنرسمها ازاي؟ اتش رابطه ونكمل الالكترونات فوق رابطه اتش تانية. طب اسمعنا يا مس نغم انا عملت هنا 2 وتحت 2 وما كملتش. قال لك عشان لو انا لميت كل الروابط بتاعته الاكسجين وعديت، قال لك في الاخر الكترون وفي الاول الكترون، ودي شرحنا بالتفصيل في الحصه. يبقى انت كده عندك 2 4 6 وفي هنا 2 يبقى 8. طب لو عملت دي لوحدها للهيدروجين، طب لو عملت دي لوحدها للهيدروجين يبقى عندك 2. طب الهيدروجينات دي برضو يبقى عندك 2. يبقى انت عندك هنا سنجل كوفالنت بوند. طيب لو اتكلمنا على الدبل بقى، قال لي زي مين؟ زي الاكسجين لوحده، الاكسجين 2 اليمنت عندي. طب الاوتر موست انرجي ليفل فيه كام؟ 6. ادي 1 2 3 4 5 6. انا بعمل كده على طول عشان احفظهم، لكن انت المفروض تبقى عامل سنجل وبعدين بيرد مع الاكسجين. ادي 1 2 3 4 5 6. طيب هيتشاركوا مع بعض، كل واحد هيشارك بكام الكترون؟ كل واحد باتنين عشان يوصل لل8. فهعمل كام رابطه؟ هعمل 2. يبقى الاكسجين رابطه اكسجين، ولازم اكمل عدد ايه الالكترون بتاعتي، بحيث ان انا لو كملتهم كده يبقى 4 في الروابط و4 هنا يبقى 8، ونفس الكلام الناحيه التانيه. اخر حاجه عندي التريبل. التريبل زي النيتروجين N2. النيتروجين الاوتر موست انرجي ليفل بتاعه فيه 5 الكترون، فهرسمهم 1 2 3 4 5 مع 1 2 3 4 5. كده انا عندي 5 هنا و5 هنا. طيب كان عندي كام سنجل كام سنجل الكترون؟ عندي 3. يبقى كل واحد فيهم هيشارك بربط، يبقى انا عندي كام كام رابطه؟ 3. يبقى انا عندي تريبل كوفالنت بوند، برسمها كده بحيث ان انا لو جمعت دول يبقى 6 و2 8، وجمعت هنا يبقى 6 و2 8. اتمنى الدنيا كده تكون مفهومه. نبتدي بقى ندخل نرجع تاني للشغلانه. ادي كل اللي احنا كنا بنشرحه اهو، الدبل والتريبل اهو بالروابط هنا، بس هنا كنا عاملينها بالانرجي ليفل العاديه. في المقارنه بين الايونيك والكوفالنت
طبعا مهمه جدا، ولازم تبقى عارف الفرق ما بينهم. ان انا قلت ان الايونيك بيحصل له ديزولف في الماء في الووتر، لكن الايونيك الكوفيلنت ما بيحصلوش. الايونيك بيوصل الكتريستي كويس جدا، الكوفيلنت ما بيوصلش. الايونيك عنده هاي ميلتنج بوينت وهاي بويلنج بوينت، اما الكوفيلنت لا، عنده لو ميلتنج بوينت وعنده لو بويلنج بوينت. طب الفرق بين الايونيك بوند والكوفالنت بوند مهم. ممكن يجي لك سؤال مقارنه بين اي جزئيه من دول، يقول لك mention the difference، يقول لك compare between كذا وكذا من ناحيه اي حاجه. لازم ابقى عارف انا هتكلم عن ايه بالظبط. طيب اليونيك بروبرتيز بتاعت الكربون اتوم، احنا اتفقنا ان الكربون بيتميز بخصائص خاصه بيه لوحده، لانه بيعرف يعمل اشكال معينه مع الاورجانيك كومباوند. والسؤال ده مهم جدا كجيف ريزن، انه بيعرف يعمل بوند مع بعضه ويديني اشكال معينه في الاورجانيك كومباوند. كان عندي كام شكل؟ كان عندي 3 اللي هم مين؟ كان عندي الستريت، وعندي التاني اجين، كان عندي الستريت، وكان عندي السايكلينج، وكان عندي البرانشد. طيب نرسمهم مع بعض عشان نفتكر، عشان ممكن يقول لك ارسمهم لي. نرسم مع بعض. هيقول لك ايه بقى؟ هيجي يقول لك مثلا اليونيك بروبرتيز بتاعه الكربون. لما اجي اقول لك مثلا ده فورم للكربون، ده شكل ايه؟ ده شكل ستريت، حلو جدا. طيب لما اجي اقول لك مثلا طلعت منه هنا واحده برضو ستريت، قلت لازم يكون برانشد لو طلع من النص. طب لو خليته مقفول على نفسه كده باي شكل مهما كان، هو ايه بقى؟ هنا مقفول على نفسه، هنا مقفول على نفسه. طالما مقفول على نفسه يبقى اسمه سايكليك. وادي الاشكال بتاعتنا اهو. وكنا متفقين ان الابسط اورجانيك كومباوند عندي هو مين؟ هو الميثان CH4، ولازم تبقى عارفه كويس جدا. طيب كده اول درس بالنسبه لي رجعناه والدنيا تمام. هندخل دلوقتي في يونت 2، هنراجع فيه 3 دروس كاملين. هندخل دلوقتي على الدرس الاول عندي في يونت 2، هو الفورس فيلد، واللي كان خاص بالالكتروستاتيك او الاستاتيك الكتريستي. وقلنا دي الالكتريستي اللي لازم بتتولد على الاوبجكت بعد ما اعمل له ايه؟ رابنج. ستيب باي ستيب كده. قلت لازم ابتدي اعمل رابنج للاشياء بتاعتي عشان يتكون عليها استاتيك الكتريستي. طيب كان بيتكون على ايه؟ على الانسيوليتور ولا على الكوندكتور؟ لا طبعا على الانسيوليتور. طب الكوندكتور كان بيعمل عليه؟ لا، بس كان شرط اساسي عشان يعمل اكيوميليشن يبقى مترسب على الكوندكتور، ان هو كان لازم يكون معمول من ايه؟ قال لي لازم يكون عنده جزء انسيوليتد، جزء معزول اصلا، زي الكبر او الحديد. لما قلت لكم لازم اعمل له انسيوليشن عشان يبتدي اول ما اعمل له رابنج يلقط فيه الحاجه او يتكون عليه الكتروستاتيك. ومن هنا خدنا الديفينيشن بتاع الستاتيك او التشارجنج باي رابنج. يعني ايه تشارجنج باي رابنج؟ يعني العمليه بيبقى فيها تو اوبجكت uncharged، البروسيس ذات تشارج تو uncharged اوبجكت، العمليه اللي بشحن فيها جسمين مشحونين عن طريق الرابنج. ودي الديفينيشن بتاعها كان مهم جدا اهو، process of charging to uncharged object by wrapping. والجزئيه بتاعت الكوندكتنج والانسيوليتر. طيب قلنا لما بيبتدي برضو اعمل لهم رابنج لازم واحد بيجين وواحد بيلوز. طب اللي بيجين هيبقى نوع التشارج بتاعته ايه؟ طبعا هتكون نيجاتيف تشارج. طب اللي بيلوز بوزيتيف تشارج عادي جدا. طيب قلنا بيجين ويلوز تبعا لمين؟ قلنا تبعا لحاجه اسمها الالكتروستاتيك سيريز، ودي كانت بالنسبه لي الارينجمنت بتاعه الميتالز او للاليمنت تبعا للايزنس ان هي تجين او تلوز الكترون. كان اول واحد عندي بيلوز جامد جدا الجلاس، ولازم قلت لك تحفظ الالكتروستاتيك سيريز دي حلو جدا، عشان هيجي يسالك فيها يقول لك لما اعمل رابنج للماده دي مع الماده دي مين هيجين ومين هيلوز. طب نوع التشارج، وهتشوفها في الاسئله النهارده او بكره لسه مش عارفه. الجلاس والوود والسنسيتيك ليذر والسلك والوول والكوتون والبيبر والايبونايت، لازم اعرفهم بالترتيب. اول واحد الجلاس واخر واحد الايبونايت، ولازم اللي في النص ده ابقى عارفاه كويس جدا. طيب قلت لك لو الاثنين جم ورا بعض، يعني مثلا جلاس وجي بعديه على طول وود، وعملت رابنج للجلاس مع الوود، مين هيجين ومين هيلوز؟ هتقولي لا يا مس نغم، الجلاس هو اللي هيلوز والوود هو اللي هيجين عشان هو اللي تحتيه. اوكي طيب دي الالكتروستاتيك فورس اللي احنا اتكلمناها. قلت طيب انا عندي عايزه اقيس الويك الكتروستاتيك تشارج اللي بتبتدي تحصل لها اكيوميليشن على السيرفيس. قال لي بقيسها بجهاز اسمه ايه؟ كان اسمه كولوميتر. كولوميتر، وكانت اليونت بتاعته اسمها كولوم. وكانت عندي مهمه جدا جدا، معلومه مهمه جدا جدا عن العالم كولوم. ده العالم كولوم، ولازم المعلومه دي عندي مهمه جدا جدا جدا، ان هو المعلومه بتاعت ان هو التشارجز الموجوده او الالكتريك فورس اللي ما بين البارتكلز دي، قال لك سميها كولوم لو. وكان ليها اسم تاني الانفرس سكوير لو، هتلاقيها النهارده عندك في الاسئله او بكره وات ايفر، يعني على ما اقدر واخلص لكم الحل.
الكولومز لو او الانفرس سكوير لو. المعلومه دي اهم حاجه عند العالم كولوم، ولازم تبقى عارف ان هو اللي عمل الجهاز اللي اسمه كولوميتر عشان يقيس لي الويك الكتريك تشارج بتاعتي، واليونت بتاعتي طبعا كولوم، وكل العلماء عملوا ده تخليدا لذكره. نرجع للكلام بتاعنا عادي جدا كده لحد دلوقتي ان شاء الله مفيش مشكله. لما ادخل دلوقتي على التو بليتس اللي حصل لهم تشارج، عندي بليتس بوزيتيف وبليتس نيجاتيف، وعندي الثري سب اتوميك بارتكلز بتاعتي، الالكترون والبروتون والنيوترون. الالكترون قلت بيحصلوا ديفيجن تبعا لمين؟ قال لي بيحصلوا طبعا الالكترون نيجاتيف، يبقى يحصلوا ديفيجن لاني بليت؟ للبوزيتيف. طب والبروتون؟ لا ده بوزيتيف، هيحصلوا ديفيجن لمين؟ للنيجاتيف. طب النيوترون بقى، النيوترون هيروح فين؟ النيوترون هيروح فين؟ قال لي النيوترون لا بيروح لا للبوزيتيف ولا للنيجاتيف، بيمشي ستريت. بص للصوره اللي قدامك دي اهو، ادي الالكترون راح للبوزيتيف، البروتون راح للنيجاتيف، وادي النيوترون ماشي ستريت اهو. طيب هدخل بعد كده على الالكتروستاتيك بليتنج، ودي فانكشن مهمه جدا، وخلي بالك من لايف ابلكيشنز عشان بيحب يسال فيها، لو عايز يغلطك هيسالك فيها لان مش كل الناس بتهتم فيها. الالكتروستاتيك بليتنج او اهميتها ان هي بتعمل ميتال بليتنج، بتدهن الحاجات اللي انا عايزاها. ازاي؟ قال لي ان انا ببتدي اخلي الاوبجكت بتاعي التشارج بتاعته مع بتبقى نيجاتيف تشارج، والبليتنج تاني اللي قدامي ده قال لي ان انا بخلي الاوبجكت بتاعي تشارجد بنيجاتيف تشارج، والسبراي بتاعي ده بوزيتيف تشارج. بس نغم هما بيظبطوها ازاي؟ المصانع والناس والشركات الكبيره بيبقى عندهم ناس متخصصه ان هم تظبط لهم ده كله. طيب قال لك اول ما بيبتدي يرش من النيجاتيف لازق في البوزيتيف على طول، فده بيعمل لي حاجتين مهمتين جدا. ممكن يقول لك ايه الميزه بتاعته؟ اول حاجه بيعمل ريديوس للويست بتاع البينت، بيقلل الاهدار بتاعي. تاني حاجه بيعمل بليتنج يونيفورم، بيخلي البليتنج بتاعه يونيفورم، اللي هو انا دهنت من مره واحده الدنيا زي الفل. طيب ادخل بعد كده على جزء تاني مهم جدا وهو الالكتريك فيلد. قلنا اي تشارج عندي او اي بوزيتيف ونيجاتيف لازم بيكون حواليهم فيلد. الفيلد ده عباره عن ايه؟ قال لي ده السبيس اللي حوالين الايون بتاعتي بتعمل ايه؟ قال لي بيحصل لها اتراكشن او ريبالشن، اللي بيظهر فيها القوه بتاعه الايون بتاعتي. وادي الديفينيشن بتاعها مهم جدا، الريجن اوف سبيس اللي سراوندينج الكتريك تشارج والايفكت بتاعها بيظهر فيها. طيب قلت لازم بمثلها بخطوط وهميه اسمها imaginary field lines، ولازم تبقى الاشكال بتاعتها انت عارفها كويس قوي، وتبقى عارف انها عمرها ما بيحصل لها intersect with each other، ولازم تبقى عارف ان البوزيتيف بيخرج لانه بيلوز، والنيجاتيف بيدخل لانه بيجين، وكنا راسمينهم مع بعض. ادي شكل التشارج بتاعت البوزيتيف والنيجاتيف. طيب لو هرسم تو ديفرنت تشارج، البوزيتيف بيودي للنيجاتيف بالشكل ده. طب لو تو سيميلار تشارج الاثنين زي بعض، بيبتدي الاثنين يبقوا عادي برسمهم بس عمرهم ما يحصل لهم انترسكت، لان في بينهم قوه ايه؟ ريبالشن، زي الصوره اللي قدامي دي اهي. طيب لو جه عن طريق تو بليتنج سيرفيس بوزيتيف ونيجاتيف وكان او تشارج مع بليتنج تاني، لو الاثنين تو بليتنج قال لك ان المفروض بيبتدي من البوزيتيف بيروح للنيجاتيف من غير بنتريشن، ما بيدخلش لو دخل الرسمه غلط. طب لو ما بين تشارج وبليت قال لك برضو لو بوزيتيف بيودي للنيجاتيف عادي جدا برضو من غير بنتريشن، ما بيدخلش فيها. والبروبرتيز بتاعته مهمه جدا جدا جدا. اول حاجه قلنا imaginary line ما بيحصلهاش انترسكت. تاني حاجه قلت انه بيمشي من البوزيتيف بيروح للنيجاتيف، بيبتدي من البوزيتيف وينتهي بالنيجاتيف. وقلت ان الاند بتاعت السيرفيس بتاعتي don't penetrate them، مش بيدخل فيهم. نكمل العالم كله من اللي لسه متكلمين عليه بجهاز مهم جدا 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 عندي اسمه الالكتروسكوب. كان ايه وظيفته؟ بيعمل ديتكت للالكتريك تشارج وبيعرفني النوع بتاعها. طب بيتكون من ايه؟ وبرده ممكن يجي يديك اسئله عليه ويقول لك عرف لي الاجزاء بتاعته، وهتلاقيني حاطها لك في الملزمه. بيقول لك اول حاجه ان هو بيتكون من ايه؟ اللي بيتكون من كوبر ديسك، بيتكون من كوبر ديسك، بيتكون من كوبر رود، من جلاس بوتل والتو جولد ليفز. طيب استخداماته بقى زي ما احنا خدناه، قلنا بيبتدي يعمل ديتكت للالكتريك تشارج وبيبتدي يعرفني نوع التشارج بتاعتي. اول حاجه بيديتكت الستيت بتاعت الالكتريك تشارج. قلت لك عندي الجهاز ببتدي احط ايدي على الكوبر ديسك من فوق، مش انا كوندكتور يبقى انا هاخد كل الشحنات اللي جواه، وبعدين ابتدي اجيب الماتيريال بتاعتي، عايزه اشوفها مشحونه ولا مش مشحونه، هحطها على الالكتروسكوب من فوق. لو الجولد ليفز بتاعتي بدات تتحرك يبقى هو كده ايه؟ اتشارجد. طب لو هي ما اتحركتش وثابته في مكانها يبقى هو ان اتشارجد اهي.
قال لك لو الاوبجكت اتشارجد ذا ليف اوف الكتروسكوب هيحصل لهم دايفرج. طب لو انه اتشارجد قال لك ان هو مش هيدايفرج ومش هيتحركوا من مكانهم. طب عايزه احدد نوع التشارج بتاعتي، قال لي برده هجيب ماتيريال انا عارفه التشارج بتاعتها وابتدي احطها على الكفر ديسك. الكفر ديسك هياخد الشحنات بتاعتها كلها وليكن بوزيتيف مثلا، خلاص بقى عنده تشارج بوزيتيف. جبت ماتيريال تانية عايزه اعرف نوعها وابتدي احطها على الالكتروسكوب من فوق. لو التو جولد ليفز بدا الدايفرج بتاعهم يوسع قال لك يبقى ده البوزيتيف، بيبقى الاشاره بتاعته ايه؟ زي الاشاره بتاعت الكابر ديسك اللي هي كانت نيجاتيف. طيب لو العكس، لو هي حصل لها بدات الدايفرج يقل يبقى هي عندها تشارج بوزيتيف لانه بدا يحصل لهم اتراكشن مع بعض. ودي حاجه اسمها التشارجنج باي كونتاكت، ان انا عندي البروسيس اللي فيها بيبقى تشارجنج الان تشارجد اوبجكت باي تشارجد اوبجكت وزاوت رابنج، من غير ما اعمل لهم اي رابنج، والجزء ده مهم جدا. طيب اللايف ابلكيشن بتاع ال طيب اللايف ابلكيشن بتاع الفيول ترانسبورت اللي عندها ميتال تشين. قلت ليه بقى عندها ميتال تشين؟ قلت عشان يعمل ديسشارج للالكتريك تشارج اللي بتتكون عند الفيول من غير ما يوصل للسيرفيس بتاعها، فبالتالي ياخد كل الالكتروستاتيك اللي اتكونت عليه عشان يوصلها للارض على طول. فبيقول لك to prevent الفيول confusion، عشان بيمنع انفجار او احتراق الوقود جواه، يعني العربيه بعد الشر ما تنفجرش، لان الفريكشن بتاعها مع الطريق بيبقى قوي جدا، وخاصه بتاع التانك مع برضو البنزين جوه التانك اللي هو فيه. طب اللايتنينج رود، وده برضو لايف ابلكيشن مهم جدا. قال لك ده بيبقى فيكسد في الارض، ده مدفون في الارض، وعنده البيك بتاعته بتبقى متوصله فوق في اخر البيت. طب ليه؟ قال لك عشان يحميه البيلدينج من اللايتنج ستريكس. وده سؤال مهم جدا، ممكن يقول لك mention the importance of lightning rod او mention the importance of الميتال تشين. طيب كده الدرس الاولاني عندي في يونت 2 خلص. هدخل بعد كده على الجرافيتيشن الماجنتيك فيلد او الدرس بتاع الماجنت، نكمله مع بعض. طيب ندخل على درس بقى الماجنتيك فورس. الماجنتيك فورس قلت طبعا اول حجر عرفوه في التاريخ حجر طبيعي اسمه اللودستون، ويجي ممكن يقول لك ناتشورال ماجنت، حجر طبيعي، يبقى ده طبعا اللودستون. قال لك في القرن ال19 عملوا اندستريال ماجنت، بس لازم تبقى عارف ان اللودستون ده اكتشفوه في منطقه مغنيسيا وادوا له الاسم تبع لده. طب الارتفيشال ماجنت كان ليه كام شكل؟ كان ليه 4 اللي هم مين؟ بور ماجنت، هورس شو ماجنت، ونيدل ماجنت او ماجنتيك نيدل، والرينج نيدل. رينج نيدل ايه؟ رينج ماجنت رينج ماجنت، انا فصلت. طيب قلنا لازم بيكون عنده 2 بولز ساوث ونورث. الساوث طبعا كان بيبقى لونه ايه؟ بيبقى لونه بلو وبياخد الرمز اس، والنورث بيبقى لونه ريد وبياخد الرمز ان. وكان عندي حاجات ماجنتيك ماتيريال وحاجات نون ماجنتيك. ماجنتيك يعني كوندكت، سوري allow الماتيريال to attract to the magnet. طيب ونون ماجنتيك don't allow الماتيريال to conduct to contact. تاني عندي فرق بين الماجنتيك ماتيريال والنون ماجنتيك ماتيريال. الماجنتيك ماتيريال يعني attracted to magnet، طب نون ماجنتيك ماتيريال not attracted to magnet. attracted to magnet زي مين؟ قال لي طبعا زي الايرون والنيكل والكوبالت والستيل، ودول عليك. طب النوت اتراكتد اي حاجه تانية غير الاربعه دول. طيب اتكلمت بعد كده على اللايف ابلكيشن بتاع الفرانسيك والكريمنال انفستيجيشن. قلت لك في البصمه كانوا بيستخدموا الماجنتيك براش مع الايرون فيلينج ويبتدوا يعملوها حركه كده خفيفه على الفينجر برينت، بتبتدي تديني الفينجر برينت بتاعتي واضحه. ادخل بعد كده على البروبرتيز بتاعه الماجنت. قلت اول حاجه ان هو بيبقى كوندنسد اكتر عند مين؟ ان الحاجات بتنجمع اكتر عند مين؟ عند البولز سواء نورث او ساوث، وبتقل فين؟ في الميدل بتاعي. تاني حاجه قلت ان انا لو تخيلت الارض بتاعتي على انها لارج ماجنت، الماجنت always take a certain direction. فين الجزء ده؟ انا عايزه اجيبه لكم اهو. قلت لو تخيلت الارض كلها على انها لارج ماجنت كبير، قلت ما محتاجش دي، محتاجين نشرحها على وايت بورد. لما نيجي نظبطها دلوقتي على الوايت بورد، احنا كنا متفقين ان الارض عندي لو ماجنت كبير وفي او الماجنت الكبير بتاع دي نورث وساوث، قلنا ان المفروض ان ده النورث بتاع الارض جيوغرافيكال نورث الطبيعي، وده الساوث الجيوغرافيكال ساوث الطبيعي. قلنا لو تخيلنا الارض ان هي لارج ماجنت، النورث بتاع الماجنت بتاع الارض بيروح للجيوغرافيكال
ساوث، والساوث بتاع الارض بتاع الماجنت بتاع الارض بيروح للجيوغرافيكال نورث. قلت لك طب لو انا جبت ماجنت سسبندد فريلي، حتى مثلتها لك حلو جدا في الفيديو بتاع الشرح، لقينا ان الماجنت بكل ما بيبتدي يهدى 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 وبياخد اتجاه معين. قال لك الاتجاه اللي بياخده النورث ده بيشير للنورث بتاع الارض نفسها، جيوغرافيكال نورث بتاع الارض، والساوث بتاع الماجنت اللي سسبندد فريلي بيشير للجيوغرافيكال ساوث بتاع الارض. ممكن يديك سؤال حلو قوي، يقول لك الجيوغرافيكال الماجنت اللي من ذا ماجنت سسبندد فريلي، النورث دايركشن بتاعه بيشير للدايركشن ايه في الماجنت بتاع الارض؟ للساوث. ليه؟ المفروض ان انت دلوقتي عندك ان الساوث بتاع الماجنت بتاع الارض بيشير لاتجاه النورث، واحنا اتفقنا ان النورث لو سسبندد في لو الماجنت سسبندد فريلي وبيشير لاتجاه النورث، يبقى هو بيشير للجيوغرافيكال نورث. فانا بقول لك النورث بتاع الماجنت اللي انت عامله بيشير لاني اتجاه في الماجنت بتاع الارض، العكس على طول. اتفقنا كده؟ لان الساوث اصلا بتاع ماجنت الارض بيروح للجيوغرافيكال نورث، فاحنا ما لخبطناش في حاجه. اتمنى تكون الجزئيه دي مش ملخبطاكم. والجزئيه دي ممكن يكون فيها سؤال للناس بقى الشاطره اللي بتحب تقفل، لانه سؤال محتاج فكره. طيب لو جيت دلوقتي بقى اتكلمنا على الجزء بتاعنا عادي زي ما احنا شغالين، ده الجزء الكامبس. قلنا الكامبس دي اداه مهمه جدا عشان بتحدد لي الدايركشن بتاعي، وقلت لازم بحطها في كابر بوكس او بلاستيك. ليه؟ عشان اعمل بريفنت لان هي تتفاعل مع المagnetic نيدل، للاتراكشن فورس اللي ممكن يحصل ما بين البوكس بتاعي والنيدل. طيب عندي بعد كده اللو اوف اتراكشن او ريبولشن، ان الاثنين اللي عندهم نفس التشارج بيحصل لهم ريبولشن، واللي عندهم ديفرنت تشارج بيحصل لهم اتراكشن. قلنا السبيس اللي بيظهر فيها القوه بتاعه الماجنت، وكنا ممثلينها كويس قوي في الفيديو. قلنا السبيس اللي بيظهر فيها الجزء ده، السبيس دي بتعمل ايه؟ قال لي السبيس اللي بتوريني قوه الماجنت دي، هي دي اسمها المagnetic فيلد. طيب مش انا المفروض امثلها برضو بايماجينري لاين؟ همثلها بمagnetic فيلد لاين. طيب المagnetic فيلد لاين بتبدا بمين؟ بتبدا بالنورث برضو، وبتروح لمين؟ بتروح للساوث. بتحصل لهم انترسكت؟ لا برضو دونت انترسكت وذ ايتش اذر. طيب بيحصل لهم انترسكت مع بعض؟ لا دونت انترسكت وذ ايتش اذر. طيب يبقى دنسر فين وبيبقى خفيف فين؟ قال لي بيبقى دنسر عند البولز برضو، وبيقل كل ما نروحنا للميدل بتاعه. طيب ده كده الجزء بتاع الماجنت. في مشكله والله، حاجه عبيطه، الجزء اللي جاي برضو مش هياخد وقت، نكمل. طيب ندخل بعد كده في الدرس الثالث، الجرافيتيشنال فورس. الجرافيتيشنال فورس دي بيكلمني على ايه؟ اول حاجه قلت ان انا عندي الفورس عندي نوعين، كان عندي كونتاكت فورس وكان عندي فيلد فورس. طيب الكونتاكت فورس بتاعتي اللي هي ايه؟ قال لي ان الكونتاكت فورس قلت لك لازم يتاتش ايتش اذر، لازم بيلمسوا بعض. اما الفيلد فورس لا، بيحصل من مسافه، دونت تاتش ايتش اذر. طيب دي كان ليها اكزامبلز ودي اكزامبل، وركز في الاكزامبل عشان ممكن يقول لك جيف اكزامبل وهتلاقيها في الاسئله النهارده او بكره. ايه الاكزامبل بتاعت الفيلد فورس؟ كانوا 3، الجرافيتيشنال والالكتروستاتيك والماجنتيك. طب بتاعت الكونتاكت برضو كانوا 3، الفريكشن والكوليجن، كوليجن اللي هو الاصطدام، والالاستيسيتي فورس. الاستيسيتي فورس قلت لك زي بتاعت السوسته، لما اضغط عليها دي كده مرونه، او زي ما هو بيلعب كده بالنبله بتاعت زمان اللي بتنشنوها على العيال دي. ادخل بعد كده على جرافيتيشنال فورس، قلت لك مين العالم اللي قال ان كل الحاجات بتتجذب عن طريق جرافيتيشنال فورس؟ العالم طبعا بتاع التفاح الحلو بتاعنا اسحاق نيوتن. طيب هدخل بعد كده على الايرث's جرافيتيشنال فورس. الايرث's جرافيتيشنال فورس دي قلت دي الفورس اللي بتسحب الاوبجكت towards the center of the air عن طريق بول فورس. طب المجال اللي بيظهر فيها، يعني انا دلوقتي مش لامسه الارض، طب المفروض ايه المجال اللي ظاهر فيه قوه جذب الارض ليا؟ ما هو يعطس يا ما عطسش. المجال اللي ظاهر فيه قوه جذب الارض ليا هي مين؟ تاني، المجال اللي ظهر فيه قوه جذب الارض ليها هو الجرافيتيشنال فيلد، ودي السبيس اللي بيظهر فيها الارث's جرافيتيشنال فورس بتافكتنا. طيب طالما في عندي فيلد يبقى لازم بمثله بمين؟ بلاينز، وقلت ان اللاينز عندي لازم بتعدي من السنتر بتاع الارض، ولازم كلها داخله للارض، كلها لازم السهم يكون داخل لمين؟ للارض. ما ينفعش اعمل السهم كده، غلط،
السهم بيتعمل بس للارض. طيب الجرافيتيشنال فورس قلت بتتاثر عن طريق حاجتين اللي هما الماس والديستانس. قلت كل ما الماس بتزيد الجرافيتي بتزيد. طب كل ما الديستانس تزيد الجرافيتي بتقل. قلت الاثنين عكس بعض، كل ما الديستانس بتاعتي زادت او الارتفاع بتاعي زاد الجرافيتي قل، لكن كل ما الماس زادت كل ما الجرافيتي زادت اللي بتاثر عليها. قلت طيب ايه الجرافيتيشنال فورس بتاعتي والقوه بتاعتها؟ قال لي ان هي بتظهر قوتها في 3 حاجات، سوري 4 حاجات. ان هي بتحافظ لي على الاستابيليتي بتاعت كل ليفنج اورجانيزم على الارض، مسؤوله عن الفينومينال بتاعت التايدز، الاوربيتال موشنز والبلاك هولز، ودول شرحناهم بالتفصيل وهنعيدهم تاني سريعا. التايدز الفينومينال قلت بتحصل بسبب الجرافيتيشنال فورس اللي ما بين المون والايرث. يا رب تكون الدنيا مظبوطه كده. وقلت ان اكتر تايدز بيبان او اكتر ظاهره من التايدز بتبان في البي اوف فانداي في كندا، وتلاقي ان الفرق بين الريسيشن والاليفيشن بتاعته كام؟ 19 متر. ده يعني حوار زي ما شايفين في الصوره اللي قدامكم دي. الفرق بين الاليفيشن والريسيشن دول 19 متر. طب ايه البروبرتيز اللي خاصه بالتايدز؟ كانوا حاجتين. قلت ان هو بيحصل كم مره في اليوم؟ twice a day، يعني مره كل 12 ساعه. تاني حاجه قلت ان هو بيوصل لها على اليفيشن بالنسبه له بيكون لما المون يكون نيو مون او فول مون، يعني اما بيتكون من جديد يا اما القمر بدري جميل كده ظاهر في السماء. طب اهميه التايدز ايه؟ قلت ان هي اول حاجه بتحافظ لي على الكليننج بتاعه الووتر بوديز، وبتولد لي كهرباء اهي generate electricity و natural use to cleanse the water bodies. ندخل بعد كده على البلاك هولز. قال لك ان دي منطقه بيبتدي يحصل فيها imagine او massive collapse، انفجار رهيب جدا لماسيف لستار كبيره في نهايه حياته، وشرحتها بالتفصيل في الدرس. قلت لك حتى ان النور من كتر ما هي الجاذبيه بتاعتها قويه جدا النور ما بيعرفش يهرب منها. ادخل بعد كده على الاوربيتال موشن، ودي الظاهره اللي بيبتدي فيها اوبجكت يتحرك حوالين انذر اوبجكت. قلت لك زي مين؟ زي القمر حوالين الارض، او الارض حوالين الشمس، او الساتلايت حوالين الارض. ما هو الساتلايت بيلف حوالين الارض بسبب قوه جاذبيه الارض برضه. يبقى الجاذبيه ما بتاثرش على الارض بس من جوه، وبرده على الاوبجكت اللي بيلف حواليها من بره. والجزئيه دي مهمه جدا. هيجي يقول لك اقل جرافيتيشنال فورس ما بين مين ومين؟ الويكست جرافيتيشنال فورس قال لي ما بين النيوكليوس وما بين الاتوم، ولازم تبقى عارف المعلومه دي كويس قوي. طيب قال لك ايه الريليشن بتاعه الويت والجرافيتي؟ قلنا الويت والجرافيتي دي، الويت عباره عن ايه؟ قال لي ده الجرافيتيشنال فورس اللي بتكزرت اون اوبجكت، اما الماس لا دي الاماونت اوف ماتر انسايد ذا اوبجكت. طيب انا دلوقتي عايزه احسب الماس. قال لي اليونت بتاعتها بتتقاس بالكيلو جرام والجرام. طيب الويت لا دي بالنيوتن. قال لك طيب انا هديك قانون لو انت عايز تجيب لي الويت بتاع اي اوبجكت. حلو قوي، دي اللي بعرف اجيب بيه الويت اللي هو السبرينج سكيل. عايزه اجيب الويت بتاع اي اوبجكت في الدنيا. قال لي هتساوي الماس بتاعتك ملتبلاي جرافيتي، والجرافيتي ده رقم ثابت دايما بيديهولك 10 نيوتن بير كيلو جرام. وخلي بالك لو اداك الماس بالجرام لازم بتحولها لانه مديك الجرافيتي بالكيلو جرام. ركز عشان دي ممكن تيجي تركايه. يا رب الدنيا تكون واضحه واضحه. طب لما لما الماس بيزيد الويت هيزيد؟ الويت هيزيد. لما الماس بيزيد ده لازم الويت هيزيد. طيب ده القانون بتاعي. يعني لو جيت عملت لك مساله كده كروكي، مش لازم نجيب الوايت بورد، قلت لك انت الويت بتاعك مثلا ب 50. ايه ده في ايه؟ الويت بتاعك ب 50، عايزك تحسب لي سوري الماس بتاعتك ب 50 كيلو جرام، عايزك تحسب لي الويت. هتقول لي يا مستغرب انت قلت لي ان الويت ايكوال، لا نجيب الوايت بورد عشان كده هتشل. قلت لي ان الويت ايكوال الماس ملتبلاي الجرافيتي. هو بيعلق ليه توني؟ هتقولي ان الويت ايكوال الماس ملتبلاي الجرافيتي، صح؟ الويت هنا عندك انا قلت لك الماس بكام؟ ب 50، وكده كده مدياك الجرافيتي بكام؟ ب 10. هتقولي يبقى الويت ايكوال 50 ملتبلاي ال 10 ايكوال 500. واوعى تنسى اليونت، واوعى تنسى القانون، الاثنين دول هتنساهم. يبقى 500 نيوتن. طب لو انا دايما نغم لو انا عايزه الوزن بتاعي على الارض، طب انا لو عايزاه على القمر بقى، احنا قلنا ان الجرافيتي على القمر 1 ديفايدد 6 الجرافيتي على الارض، يعني الارض اكبر من القمر في الجرافيتي 6 مرات. طب احسبها ازاي؟ هتقول لي لازم تكتب لي القانون. هتقول لي ان الويت اون مون ايكوال الويت اون ايرث multiply 1 divided 6. يعني لو هنعملها على السؤال اللي قبليه يبقى 500 multiply 1 divided 6 equal، لما تحسبها على الآلة غالبا هيطلع لك حاجة و80 مثلا نيوتن. نرجع لمرجوعنا.
يبقى انا كده اديتك المسائل بتاعتك، والمسائل دي اللي هيغلط فيها هزعله، لان المسائل دي عبيطه جدا. ده بيقول لك قفل، يعني لما يجيب لك مساله زي دي يقول لك خد حل. ولازم تبقى عارف ان نسبه الريليشن ما بين الجرافيتي بتاعه الارض والجرافيتي بتاعه القمر 6 to 1، لان الارض اكبر من القمر 6 مرات. طب ان القمر بالنسبه للارض يبقى 1 to 6. يا رب الدنيا كده تكون واضحه. وادي الماس بتاع الويت بتاعك بتاع الارض والماس. ناقص لي كده الدرس الاخير في المنهج اللي هو بتاع اللي قصدي يفتخر في الامتحان، اللي هو الليفنج اورجانيزم او السيل اند لايف. وده للامانه انا مش هرجعه لكم تاني، لان ده محتاج ان انت تراجعه كويس قوي من السيشن الاساسيه، لان لازم تحفظ كل اللي فيه صم. لازم كل الحاجات اللي فيه بروكاريوت اكزامبل عليها يوني سيلر ومالتي سيلر بروكاريوت وايوكاريوت، وتعرف الفرق ما بينهم. الجزء ده لازم يتذاكر كويس قوي، فانا مش هلخصه. ده لازم تروح تسمع المحاضره الاساسيه وهي نازله لك على المنصه ونازله لك على اليوتيوب. ناخد بريك سريع شويه ونرجع نكمل حل. افصل كده بقى من الشرح، راجع لو في حاجه عايز تراجعها سريعا عشان ندخل نحل الجزء اللي عندنا كله من الاسئله. والبي دي اف نازل لك بي دي اف حلو جدا جدا جدا، محتاج ان انت تصوره وتقعد تحل وتراجع الاجابات بتاعتك معايا. ربنا يوفقكم يا رب. هناخد بريك ونرجع بعد كده نكمل تصوير او نكمل حل مع بعض الهوم ورك. ازيكم يا حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنبتدي النهارده نراجع مع بعض مراجعه شهر نوفمبر. هنراجع النهارده 5 ليسن. عارفه ان في ناس داخلها 2 وناس داخلها 3 وناس داخلها يونت 2 بس احنا هنراجع زي ما متعودين لان دي التوزيعه بتاعتنا. فهنراجع ليسون 4 من يونت 1، يونت 2 كامله، وليسون 1 في يونت 3. هنشتغل مع بعض ستيب باي ستيب كده ونكمل على الشرح اللي احنا شرحناه. هنبتدي نحل النهارده. معانا كده في اول سؤال scientific term بيقول لي ال elements that are stable due to that their outermost energy level are completely filled with electron. طبعا طالما قال لك filled with electron يعني ال outermost energy level بتاعك ماله؟ مليان بالالكترونات، يعني complete. فدي طبعا كان مين؟ ده كان النوبل جاز. نمبر 2 element whose atom tend to lose their valence. بس انا هقف هنا. قال لك ايه tend to lose؟ عايز يفقد. to reach the stable electron configuration. طالما element وبيفقد يبقى ده على طول ايه؟ طبعا metal. نمبر 3 الاتوم of a metallic element that lost one electron. هنا بقى بيسأل على الاتوم نفسها، طالما فقدت يبقى ايه؟ طبعا positive ion. ده كله قايلينه في الشرح، نرجع له تاني. نمبر 4 الاتوم of a non-metallic element that gained one electron. هقف هنا برضو. gain كسب، طالما الاتوم بتاعتي كسبت تبقى ايه؟ نيجاتيف ايون. نمبر 5 البوند formed as a result of an electrostatic attraction ما بين البوزيتيف والنيجاتيف. انا هبص على كلمه electrostatic attraction دي، هو ده الحل اللغز اللي عندي. يعني electrostatic attraction دي يعني ionic bond. نمبر 6 compounds that dissolved in water and conduct the electric current. مين الكومباوند اللي كان بيوصل كهرباء وبيدوب في الميه؟ طبعا ده الايونيك، وكنا واخدينه زي الملح اللي هو ال NaCl، اسمه ايونيك كومباوند. ولازم افرق، طالما بدأ لي بكومباوند يبقى بكتب كومباوند، بدأ لي ببوند يبقى بكتب الايونيك بوند. اللي بعده نمبر 7 الكومباوندز that don't conduct electric current. اللي مش بيوصل بقى ده طبعا الكوفالنت كومباوند. نمبر 8 البوند بتتكون formed between two atoms of two different non-metallic elements. ما بين two different non-metallic element او ما بين two atoms of non-metallic element من نفس النوع طبعا، يبقى ده طبعا برضو ايه؟ covalent bond. مش هينفعش اكتب compound. نمبر 9 البوند formed when each atom share by one electron. اللي بتشارك بإلكترون واحد، طالما في مشاركة ما بنفقدش او بنكسب يبقى ده برضو ايه؟ الكوفالنت بوند. نمبر 10 البوند formed when each atom share by 2 electron. طيب هنا بيقول لي ان هي شاركت بكام الكترون؟ ب2، يبقى انا عندي ايه؟ دبل كوفالنت بوند. دبل كوفالنت بوند. نمبر 11 البوند formed when each atom share by 3 electron. بقى في 3 الكترون يبقى دي تريبل كوفالنت بوند نفس اللي فوق. السمبلست molecule of organic
ابسط اورجانيك كومباوند عندك كنا واخدينه اللي هو مين؟ طبعا الميثان، والميثان كان رمزه ايه؟ CH4. اللي بعده الالكتريك تشارج accumulated on the surface of the object when they lose or gain electrons. طالما قال لي electric charge موجودة على السطح، مين اللي هيبقى موجود؟ طبعا الالكتروستاتيك او الستاتيك electricity. Number 15 السيستم used to protect the building and structure from lightning strikes. يعني قلت لكم لما البرق بينزل وبيبتدي ياخد كل الايونات اللي موجودة في الجو ويوصلها على طول للارض كان اسمه lightning rod. والحاجات دي بيحب يسأل فيها. Number 16 الاريا surrounding electric charge and showing their effect without contact. طبعا دي ايه؟ الالكتريك فيلد. Number 17 imaginary line showing the path taken by a small free moving positive charge placed on it. طالما imaginary line وفيها charge يبقى دي الالكتريك فيلد لاينز، الخطوط الوهميه اللي كنت برسمها. ولازم ابقى عارف ان الالكتريك فيلد لاينز دي كان ليها خصائص لازم ابقى فاكرها كويس قوي. device used to determine the type of electric charge. نوع الالكتريك تشارج عندي نوعها ايه؟ قال لي الالكتروسكوب طبعا، والالكتروسكوب مهم جدا وكان بيعرفني اصلا الجهاز ده تشارجد ولا مش تشارجد. natural stone عنده الابيليتي to attract الاوبجكت. attract الاوبجكت اللي معمول من ايرون ده كان ايه؟ طبعا اللود ستون. material that not attracted to the magnet. material ما اقدرش اجذبها للمغناطيس كان اسمها، ما ينفعش تديني اكزامبل، لو اديتني اكزامبل ممكن تاخد نص الدرجه. طالما قال لك material ومديك ديفينيشن يبقى لازم تكتب لي ان هي non magnetic material. ما ينفعش تقول لي لا ده رابر، لا ده بلاستيك، ده لا ده وود، مش صح. non magnetic material. الماتيريال that attracted to the magnet بقى لا دي بقى المagnetic. الاريا surrounding magnet where magnetic force appear. اريا حوالين الماجنت بتظهر دي كانت المagnetic field. طب الايماجينري لاين بقى اللي بيمثلها الماجنت كان اسمها magnetic field line. ancient tool used to determine the four geographical direction. دي كانت الكمبس اللي هي البوصلة. ولازم نفتكر ان الكامبس كان لازم بحطها في بلاستيك بوكس او كابر بوكس عشان ما يحصلهاش اتراكشن مع المagnetic نيدل. similar magnetic pole repel and different magnetic poles attract. ده كان اللو بتاع مين؟ اللو of attraction and repulsion. Number 26 الforces that act on object when they touch each other. لما يلمسوا بعض اكيد طبعا contact force. الفورسز اللي affect الفيلد من اسمها فيلد في مجال، يعني مش لازم يلمسوا بعض، الفيلد فورس. نكمل. الفورسز that pull all object downward toward the center of the earth. يا اما تكتب لي gravity يا اما تكتب لي gravitational force. The space in which the Earth's gravitational force act on material object with an attraction force towards the center of the Earth. السبيس بقى المجال او المكان الفراغ اللي بيجذبني للارض كان اسمها المagnetic الجرافيتيشنال فيلد. طيب الناتشرال فينومينون اللي بتحصل كريزلت للجرافيتيشنال فورس ما بين المون والإيرث كانت ظاهرة المد والجزر اللي هي كان اسمها تايدز. كنا بنقول اكبر واحد او اكتر مكان فيه تايدز بيظهر اللي هو البي اوف فاندي في كندا. Number 31 regions in the space characterized by immense gravity so that light can't escape from them. حتى النور مش بيعرف يهرب منها، طبعا دي البلاك هول. الموشن of any object in space around another central object. حركة object حوالين object تاني كان اسمها orbital motion. amount of matter in an object قال لي دي الماس، طبعا كمية المادة اللي جوه الأوبجكت نفسه. Number 34 الجرافيتيشنال فورس اللي exert on an object. ايه الجرافيتيشنال فورس اللي بتأثر على الأوبجكت؟ طبعا كان الويت، طالما ليها علاقة بالجرافيتي يبقى ده الويت طبعا.
الميجرنج يونت بتاعه الويت اللي رمزها ان، احنا ما خدناش غير رمز واحد اللي هو نيوتن نسبه للعالم نيوتن. البيلدينج يونت بتاعه الليفنج اورجانيزم، هنا بدايه ليسون 1 في يونت 3. البيلدينج يونت بتاعه اي كائن حي طبعا دي مين؟ السيل. الارينجمنت اوف living organism into groups based on similarities and differences، عشان اسهل دراستهم، ده طبعا تعريف classification. undifferentiated cells that have ability to be transformed and differentiated into all differentiated body cells، طبعا دي الستيم cells، طالما خلايا غير متخصصة دي على طول الستيم cells. نكمل اخر كام سؤال في ال scientific term. 39 a group of similar cells that work together and perform a specific function، طبعا طالما قال لك similar cell وجروب منها يبقى tissue، الأنسجة بتاعتي. طب هنا جروب من different tissue هيكون لي organ، جروب من different organ بيكون لي system. simple organism اللي البادي consist of single unspecialized، طالما unspecialized على طول يبقى ده البروكاريوت. طب السبيشالايزد بقى كان اسمه مين؟ كان اسمه ايوكاريوت اهي. وكده سؤال الساينتفك ترم خلص. هندخل على سؤال الديفاين، واي سؤال من دول ممكن يبقى ساينتفك ترم عادي جدا. هقول لك ديفاين اي حاجه من دول وانت تكتب لي الجمله بتاعتها. انا كاتبه لك جزء صغير جدا في الديفاين عشان اديك بس كاكزامبل، بس اي حاجه في ساينتفك ترم ممكن تجيلي ديفاين او وات از ذا مين تو باي عادي جدا. اول سؤال ديفاين عندي بيقول لي البوزيتيف اين او الكاتيون يعني ايه؟ احنا قلنا ان طبعا البوزيتيف اين دي الاليمنت اللي بيلوز 1 اور مور الكترون، يبقى يا اما تقولي الاليمنت ذات لوز 1 اور مور الكترون، يا اما تقولي ميتاليك اتوم ذات لوست 1 اور مور الكترون. يبقى الاليمنت او الميتاليك اتوم ذات لوز 1 اور مور الكترون. طب النيجاتيف اين ده تعريف ايه؟ احنا اتفقنا ان هم عكس بعض، مش ده لوز يبقى ده جين. طب هكتب ميتال ولا نون ميتال؟ لا هتقولي نون ميتال. طب ممكن تكتب لي ان ده نون ميتال اليمنت ذات جين 1 اور مور الكترون عادي جدا، يبقى نون ميتال اليمنت ذات جين 1 اور مور الكترون. الايونيك بوند اتفقنا ان دي عباره عن ايه؟ عباره عن البوند اللي فورمد ما بين مين؟ ده بسبب مين؟ قال بسبب الالكتروستاتيك اتراكشن بين البوزيتيف اين and النيجاتيف اين. يبقى بوند formed due to electrostatic attraction between مين ومين؟ البوزيتيف اين والنيجاتيف اين. الكوفالنت بوند، لا قلنا الكوفالنت بوند ما بتفقدش او بتكسب، هي بتشارك. يبقى هتقولي دي البوند that formed between two atom of non-metal or two أو between one atom of the same non-metallic element، أو ما بين نفس الأتوم بس في النون-metallic. قلنا زي النيتروجين الأكسجين الحاجات دي كلها. أدخل بعد كده على الديفينيشن بتاع البروكاريوت. قلنا إن البروكاريوت دي عبارة عن إيه؟ قال لي لا البروكاريوت دي الكائنات اللي بتتكون من one cell وبتكون unspecialized، فهنقول organisms formed from single unspecialized cell. نعدل دي from single unspecialized cell. طب الايوكاريوت لا دي كانت specialized، فهتقول لي ان دي الاورجانيزم formed from many cell او its body consists of many cells او many specialized cell. الكلاسيفيكيشن لسه واخدينه فوق، قلنا ان هو عباره عن ايه؟ ان هو بيفرق لي ما بين او بيعرف لي الفرق ما بين الكائنات الحيه تبعا للسيميلاريتيز والديفرنسز اللي ما بينها. طب ايه هي السيل؟ قال لي لا دي البيلدينج يونت بتاعت الليفنج اورجانيزم. طب يا مس نغمه انا عايزه اكتب ان دي الاستراكشرال اند فانكشنال يونت، صح جدا. طيب الستيم سيل دي تعريفها ايه؟ قال لي ان دي undifferentiated cell can be transformed and differentiated to make a specific function. يبقى دي undifferentiated عندها القدرة ان هي ايه؟ transformed وتبقى differentiated في نفس الوقت. كده احنا خلصنا سؤال الديفاين، وزي ما قلت لك اي سؤال في الساينتفك تيرم كله ينفع يبقى ديفاين. تمام يلا يا جميل ندخل مع بعض على سؤال التشوز، وفي افكار حلوه جدا لازم نكون مركزين فيها، حلوه قوي.
نمبر 1 بيقول لك which of the following represent an ionic bond. ionic bond يعني لازم يكون عندي بوزيتيف ونيجاتيف، ولازم يكون عندي البوزيتيف مكتوب الاول والنيجاتيف مكتوب الاول، يعني بالعكس كده هبتدي على طول اشيل بي ودي لان دول كوفالنت. طيب هل انا كنت بملى الالكترونات في البوزيتيف ولا في النيجاتيف؟ لا في النيجاتيف، فهي دي الاجابه الصح بتاعتي. طيب نمبر 2 المولكيولار فورمولا بتاعه الكومباوند اللي بيتكون خلال البوندنج بتاعه الالكالي ميتال اي مع الاليمنت بي من جروب 6 اي. السؤال ده جاي من كتاب المدرسه، سؤال ملوش فكره عندك في الكتاب قوي، بس لازم تبقى عارف ان ده 1، ده المفروض ان الفالنسي بتاعته 1 وبي الفالنسي بتاعته 2، فانا بعبس عشان اعمل كيميكال فورمولا او مولكيولار فورمولا ببتدي اشقلب الفالنسي بتاعي، فهتبقى الاجابه A2B. طيب الاتوم اوف element X bond with 2 hydrogen atom زي ما موجود قدامي، عندي الاتش مرتبط مع الاتش، يعني الاكس عنده كام الكترون في الاوتر موست انرجي ليفل 6. فبيقول لي عايز اول حاجه يعرف نوع البوند. طبعا نوع البوند دي كوفيلنت من غير ما افكر، لو الايونيك يبقى فيها بوزيتيف ونيجاتيف. طب النمبر بتاع الجروب يبقى ده في جروب رقم كام؟ الاوتر موست في 6 يبقى في جروب 6A. عرفت منين؟ عديت الالكترونات اللي موجوده عنده من غير يعني مع اللي شارك بيها، ما عدتش بتاعه الهيدروجين ماليش دعوه بيها. اللي بعده فنختار الاجابه هتبقى ايه؟ طبعا قلنا هتبقى كوفيلنت ومن جروب 6A، هندور على كوفيلنت جروب 6A اهي. طيب نمبر 4 البوزيتيف electric is gained when a rod of which is rubbed with a piece of silk. البوزيتيف electric is gained when a rod of A. مين اللي بيكسب البوزيتيف تشارج دي لما يحصل له رابنج مع مين؟ السلك بيحصل له رابنج طبعا مع مين؟ مع الايبونايت، لان المفروض البوزيتيف تشارج دي هو اخترعها وحد تاني يكسبها. طب مين اللي كسب البوزيتيف تشارج دي؟ الايبونايت، لان الوود والجلاس دول قبل السلك في الالكتروستاتيك سيريز، والكبر عمره ما هيبقى عليه الكتروستاتيك طول ما هو مش انسيوليتد. طيب نمبر 5 بيقول لي when a rod of ايبونايت is rubbed with silk انهي تشارج اللي بتتنقل من السلك للايبونايت؟ طبعا مين قبل مين؟ السلك قبل الايبونايت، يبقى مين؟ يبقى ايه التشارج اللي هتتنقل من السلك؟ طبعا هيبقى الكترون، وهتبقى بوزيتيف تشارج، هيخسر بوزيتيف تشارج والايبونايت هيكسبها. طيب اللي بعده ركز معايا في اللي جاي. نمبر 6 بيقول لي a rod of A is charged with a static electric charge لما يحصل له رب but it must be insulated لازم تكون معزولة، أكيد حاجة طبعا معدن، يبقى مين على طول؟ الأيرون، الحديد. نمبر 7 بيقول لي the electrostatic series is arrangement of some substance according to how easily they are lost. ايه برتبهم طبعا للقابلية ان هم يفقدوا ايه؟ طبعا برضو الكترون. هو ما بيفقدش حاجه او بيكسب حاجه غير الالكترون، الباقي كله ملوش دعوه. used to protect البيلدينج اند structure from lightning strikes، لسه واخدينها في الساينتفك تورم، قلت اللي بيحميه من الرعد والحاجات دي طبعا اللايتنينج رود. نمبر 9 يا حلوين بيقول لي a device A is used to detect electric state، حاله الكهرباء بتاعتي بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ طبعا الالكتروسكوب. طيب الديفايس اللي بقيس بيه الالكتريك تشارج، الويك الكتريك تشارج ده كان الكولوميتر، وكنت بقول اليونت بتاعته كولوم. مع بعض نمبر 9 الاوبزيت فيجر show particle X moving freely particle X moving freely and charged with a negative electric charge. موجود ما بين مين؟ موجود ما بين two plates، واحد بوزيتيف وواحد نيجاتيف. طب لما اسيبه suspended freely هيروح فين؟ الاتجاه بتاعه هيروح فين؟ طبعا هيروح للبوزيتيف تشارج. فالبوزيتيف تشارج عندي البارتيكل اكس هيبقى عند مين؟ هتبقى عند بي. Which of the following represent the electric field between two charged points؟ between two charged points قلت لازم بتروح من البوزيتيف للنيجاتيف، ولازم البوزيتيف يبقى السهم فيها خارج والنيجاتيف السهم فيها داخل. طب الشرط ده بينطبق عن اي حاجه هنا؟ طبعا على شكل سي. when a wooden ruler is wrapped with a piece of cotton and electric force is generated between them، في electric force بتتولد ما بينهم. عايز يعرف نوع التشارج اللي اتكونت على الرولر والتايب بتاع الالكتريك الفورس اللي موجوده ما بينهم attraction ولا repulsion. طبعا الوودن رولر دي موجوده قبل ولا بعد الكوتون؟ لا طبعا موجوده قبل الكوتون، فهيتكون عليها تشارج نوع ايه لما تفقد؟ طبعا بوزيتيف. طب والكوتون هيتكون عليه تشارج نوع ايه؟ طبعا نيجاتيف، فطبعا هتبقى الاجابه بوزيتيف واتراكشن، طالما بوزيتيف ونيجاتيف بيحصل بينهم اتراكشن. نمبر 14 all of the following are type of artificial magnets. artificial magnets يعني ماجنت صناعي احنا اللي بنعمله. طيب كل ده ما عدا مين؟ طبعا الماجنت ستون الطبيعي اللي احنا موجودين اللي كان اسمه لود ستون. طيب نمبر 15 magnetic material. magnetic material لسه قايلين اي حاجه بيحصل لها اتراكت للماجنت، كانوا 4 بس: ايرون، نيكل، كوبالت، ستيل. ايه هو عندنا بقى منه؟ الكوبالت. يلا يا حلوين اللي بعده. is a non-magnetic material، مادة ما بتتجذبش أي حاجة غير ال4 اللي قلتهم. الألومنيوم.
an ancient tool بستخدمها عشان اشوف المين فاير دايركشن، طبعا هيبقى مين؟ طبعا الكامبس. Number 18 ال strength of the magnet increases at A of the magnet. قلت في الماجنت عندي أكتر مكان بيجذب هو مين؟ طبعا البولز بتاعته، وأقل مكان كان الميدل. Number 19 المagnetic field line condensed at A لسه قايلين طبعا عند البولز، يبقى عند النورث والساوث بولز. هنا هو محدد لك أساميهم. اللي بعده يا عسل، المagnetic field lines start from mean to mean. طبعا المagnetic field lines بتروح من النورث للساوث، وبرده بيبقى خارج من النورث للسهم ورايح للساوث، يبقى من North Pole to the South Pole. Number 21 one of the end rod is attracted to a power magnet. واحدة من الاند بتاع الرود اتجذب للمغناطيس. أنهي واحد من دول بيوصف حالة الرود بتاعي، الحاجة اللي بستخدمها؟ طالما بينجذب للمغناطيس يبقى معمول يا إما من مادة مغناطيسية يا إما من مغناطيس. فالإجابة هتبقى إيه؟ هل هي رود نيكل أونلي ولا ماجنت أونلي ولا رود نيكل وكبر ولا رود نيكل أو ماجنت؟ طبعا الإجابة هتبقى رود نيكل أو ماجنت، لأن الاتنين دول بينجذبوا للماجنت. اللي بعده number 22 بيقول لي the opposite figures show a paper clip attracted to magnet despite the presence of paper between them. We can conclude. يعني الشكل اللي قدامك ده بيقول لك ان في paper clip بتتجذب للمغناطيس بالرغم من ان في ورقه ما بينهم. ده بيفسر ايه؟ طبعا ان ده بيفسر هل ال opposite poles attracted to each other؟ طبعا غلط. المagnetic force attractive force برضه مش صح. البيبر كليب attracted to north pole of the magnet. انا ايش عرفني هو النورث بول ولا الساوث بول؟ مجاز اي حاجه. هل المagnetic فورس بتاثر من مسافه؟ طبعا صح. وعشان كده كنا بنقول ان هي field force او non contact force، ان هي مش لازم تلزق في بعض. you have two objects الماس of first 5 كيلو جرام، يبقى انا عندي الام and the mass of the second is 20 كيلوغرام، دي الماس التانية. which of the following describe the attraction force ما بين two objects؟ أنهي واحدة من دول بتوريك ال attraction force ما بينهم؟ طبعا ما نشوف. المفروض ان مين الماس بتاعت مين اكبر من مين؟ التانية اكبر من الاولى. طب قلنا كل ما الماس زادت كل ما الجرافيتي اللي مأثرة عليها زادت. فهل الفورس of attraction of the first object to the second object is greater؟ الفورس بتاعت الفيرست للسكند جريتر؟ طبعا غلط، دي كانت اصغر. طب الفورس بتاعت الاتراكشن اوف ذا سكند اوبجكت تو ذا فيرست اوبجكت از جريتر؟ ممكن. طب الاوبجكت الاثنين اتراكت ايتش اذر وذ ذا سيم فورس؟ اكيد لا. طيب there is no attraction؟ اكيد دول غلط، يبقى الاجابه الصح عندي بس هتبقى نمبر بي. What is the force that causes ball to fall from a high position to the earth's surface؟ طبعا ده الجرافيتي. طيب بصوا يا شباب كده احنا كده خلصنا الجزء المهم جدا. الجزء الاخير مش داخل عند ناس كتير او مش مهم قوي لان احنا حلينا اوريدي عليه افكار كتير، فاحنا هنسكيب. ولو في عندك سؤال عليه ممكن تبعت لي ونظبط الدنيا مع بعض سوا عادي جدا. هدخل بس في كام سؤال كده حلوين للفكره ونكمل بعديهم. السؤال مثلا نمبر 20 ده 9 ده بيقول لك scientist A formulated الانفرس سكوير لو. قلت لك الجزء ده مهم جدا. مين العالم اللي عمل الانفرس سكوير لو؟ طبعا ده كان العالم كولوم. تمام. طيب الرد ده اللي احنا حالين زيه الفيول تانكرز دي، عشان برضو ما حليناش عليها. الفيول تانكرز دي بتوصلها بالارض، معموله طبعا من ايه؟ معموله من ايرون. طيب مين العالم اللي اكتشف ان كل الماتيريال اوبجكت اتراكتد ايتش اذر، كلهم بيجذبوا بعض؟ طبعا ده العالم نيوتن. طيب اللي بعده الريشيو between the weight of the object at the base of the mountain بالنسبه للتوب بتاع الماونتين هتبقى اعلى ولا اصغر من الواحد؟ طبعا اعلى، لان احنا قلنا كل ما الديستانس قلت كل ما الجرافيتي زادت. الاوبجكت ماس 5 كيلو جرام، فبالتالي هتبقى 5 ملتبلاي 10 equal 50. ده احنا حلينا كتير. طب الريشيو للاوبجكت الويت بتاع الاوبجكت على الارض بالنسبه للقمر، قلنا الارض بالنسبه للقمر المفروض لو عايزه على القمر بقول ملتبلاي 1 ديفايدد 6. فالنسبه بين الارض للقمر الارض اكبر، هتبقى 60 to 1، لانه لازم يقول لك ريسبكتيفلي لانه قال لك الارض للقمر. تمام يا جميل. كده خلصنا سؤال اللي تشوز كله بكل الافكار المهمه اللي فيه. هندخل دلوقتي على سؤال الصح والغلط، ولازم تخلي بالك ان الصح والغلط مع الكوريكشن. بس قبل ما ندخل في سؤال الصح والغلط ونعرف اهم الافكار اللي فيه، برضو محتاج تروح تاخد بريك تشرب اي حاجه في السريع كده وتيجي عشان تعرف تكمل الباقي. طيب دلوقتي بعد ما خدنا البريك الجميل بتاعنا نبتدي دلوقتي ندخل في سؤال الصح والغلط ونعرف فيه اهم الافكار اللي ممكن تجي لنا في الامتحان. دلوقتي لو بصينا لاول سؤال احنا كنا حلينا عليه فكره قبل كده، فانا في حاجات كنت حلها في الفيديو بتاع المراجعه اللي فاتت، فانا دي هقطعها في النص وندخل على الاسئله الجديده. اول سؤال مثلا هناخده كفكره ان number of energy level in the ion of chlorine Cl17 is less atom than
ارجون 18. يعني ايه الكلام ده؟ بيقول لك ان عدد الانرجي ليفل في الايون بتاع الكلوراين اقل من الاتوم بتاعه الارجون. طب ما نشوف ايون بتاع الكلوراين، يعني انا كده حولته لبوزيتيف ايون او نيجاتيف ايون، يعني كده يا كسب الكترون يا خسر. طب الكلوراين لا، هيبقى كسب. فلما نيجي نعمل السي ال 17 عايزين نعمل الايون بتاعه، طب ما نيجي نوزع هيبقى 2 8 7 صح كده بالظبط. طب هو كده هيكسب ولا هيخسر؟ لا هيكسب 1 الكترون عشان احوله لايون. طب هو كده لما تحول لايون عنده عدد اقل من الانرجي ليفل ولا نفس عدد الانرجي ليفل؟ لا عنده نفس عدد الانرجي ليفل بتاع الارجون. اثبتي لي، وزع الارجون 2 8 8 عنده كام انرجي ليفل؟ 3. وده عنده كام؟ 3. لو الاثنين قد بعض يبقى الاجابه صح. طب هنا بيقول لك مين؟ قال لك ان الايون اوف كلوراين ليس اتوم، اقل. يعني ايه؟ يعني الاجابه طبعا هتبقى غلط، والاجابه هتبقى بدل ليس دي هنقول سيم. نمبر 2 to convert الفلورين into a negative ion بيحتاج lose بروتون. طبعا غلط، بيحتاج يكسب لان الفلورين F9، وطبعا ده من النون ميتال للهالوجنز. المغنيسيوم اوكسايد موليكول فورمت ده نفس الفكره اللي فاتت، ان هو بيكسب ولا بيخسر. فاحنا هنسكاب الحته دي عشان ندخل بس على المهم الاول. ionic bond resulting from the union of an anion and a cation is electrically neutral. طبعا هتبقى صح لان لازم يكون عندي الاثنين زي بعض بالظبط. نمبر 5 البوند في البوتاسيوم كلورايد is covalent. لا مش عارف covalent ولا مش covalent، هبتدي اشوف. بوتاسيوم يعني KCl، ده المفروض ان K19 يعني ده من الالكالي، والكلوراين ده من الهالوجنز. طب ده ينفع يبقى covalent؟ طبعا غلط، هيبقى ايونيك، وده هيبقى التعديل بتاعي. نفس الفكره في اللي فات، فانا مش هعيد. بس هنا لا، بيقول لك الموليكولار فورمولا بتاعت الايونيك كومباوند كومباينيشن بتاع الالكالاين ايرث ميتال with element B from group 6A is AB. طب ما نشوف، انا قلت ان ده الكالاين ايرث ميتال يعني الفالنسي بتاعته 2. طب وده من الجروب 6A يبقى برضو الفالنسي بتاعتي 2. طب انا قلت ان الفالنسي عشان اعمل الموليكولار فورمولا ده 2 ده 2 يبقى هنشيلهم مع بعض. الجزئيه دي مش عليكم قوي في المنهج، بس دي مكتوبه في كتاب الوزاره فانا لازم احطها عشان على الاقل نبقى عارفينها، فالإجابة صح. طيب السؤال اللي بعده when two hydrogen atom combine together each atom share a pair of electrons. الإجابة طبعا غلط، الهيدروجين كل اللي عنده هيبقى 1 الكترون. طب نمبر 8 بصوا احنا ممكن نعدي بس شويه من البوند دي عشان انا حاسه ان هي مطوله قوي وانا عايزه انجز بصراحه عشان الفيديو ما يطولش وانتوا تملوا. ندخل مثلا على نمبر 11 كده ونكمل. نمبر 10 الميلتنج بوينت بتاعت الكوفالنت كومباوندز هاي. الميلتنج بوينت بتاعته بتبقى عاليه، طبعا بتبقى قليله جدا، ده العاليه كان بيبقى الايونيك. السلفر اتوم هاف فيري يونيك بروبرتيز، طبعا من غير ما اكمل غلط ده كان الكربون. نمبر 12 بقى when rubbing an uncharged object made of insulating material a static electric charge formed only on the rubbed part. يعني ايه الكلام ده؟ لما اعمل رابنج uncharged object معمول من ماده معزوله، الستاتيك الكتريك تشارج بتتكون بس على الجزء المعمول؟ لا غلط، بتتكون على الاثنين. نمبر 13 الميتاليك objects can be charged with static electricity when the charge part is insulator. يعني الميتاليك object بيحصل عليه تشارج لما يكون insulator، صح. التشارج بتاعت الرابد object varies depending on the type of wrapping material. اكيد طبعا صح، قلنا على حسب الالكتروستاتيك ايه سيريز بتاعتي، انه كل نوع غير التاني. After wrapping two objects together they occur to equal amounts of electric charge. طبعا صح. طب هو قال لي هنا تو equal amounts، كميتين قد بعض. طب لو كان قال لي نوعين قد بعض طبعا غلط، لان ده لازم يكون بوزيتيف وده نيجاتيف. السنسيتك ليزر rubbed with a piece of silk the silk loses electron. هو الليزر كان قبل السلك ولا بعده؟ لا كان قبله، فبالتالي هيبقى بوزيتيف وده نيجاتيف، فبيقول لي السلك لوز الكترون، طبعا غلط هيبقى جين. نمبر 17 الفريلي سسبندد اوبونايت بيحصل له ريبال مع الجلاس لما يحصل لهم الاثنين ربط مع البيس اوف وول، طبعا غلط، لازم بيحصل لهم اتراكشن، يعني واحد بيبقى بوزيتيف وواحد بيبقى نيجاتيف. بس ثواني لازم نتاكد برضو الاول، الوول قبل الاوبونايت فالوول بيخسر والاوبونايت بيكسب. طب الوول مع الجلاس هو اللي بيخسر والوول هو اللي بيكسب، فالجلاس دلوقتي بوزيتيف والاوبونايت دلوقتي نيجاتيف، فلازم يحصل لهم اتراكشن مش ريبulsion، فهتكتب لي اتراكت. الالكتريك فورس لاين imaginary لاين دونت انترسكت، طبعا صح. اللايتنينج رود بيشتغل discharging electric charge accumulated in clouds، طبعا صح. نمبر 20 الجلاس and rubber are non-magnetic material، طبعا صح. الماجنتس have the ability to attract all minerals، غلط طبعا some minerals. density of iron filling greatest at the middle of the magnet، طبعا غلط، ده عند البولز. Number 23 when a magnet is divided into several parts each part become a new magnet، طبعا
صح. الكامباس بوكس معمول من البلاستيك فبالتالي مش بيأثر على الدايركشن، صح. النورث بول of a magnet attract النورث بول of another magnet طبعا غلط، الساوث. Number 26 الكامباس needle deflected when a magnet is brought close to it يعني بينحرف عن مكانها لو ماجنت قرب منها، طبعا الإجابة صح. اللي بعده Number 27 elasticity forces field force لكن collision force or contact force. طبعا elasticity طبعا دي هتبقى contact برضو، الاتنين contact، الإجابة غلط. الجرافيتيشنال فورس اكزيست ما بين الارض والماتيريال اوبجكت موجوده في السيرفيس اونلي، طبعا غلط. الجرافيتيشنال فورس بتاثر على كل حاجه. نكمل يا حلوين. 29 التايدز occur 14 time per week في الاسبوع بيعمل 12 مرة 14 مره. طب نشوف هو الاسبوع فيه كام يوم؟ 7. طب هو بيحصل كام مره في اليوم؟ 2. يبقى 2 multiply 7 equal 14، الاجابه صح. ونركز عشان الحاجات دي بيحب فيها اللعب. Number 30 الموشن بتاع الساتلايت around Earth depend on Earth's gravitational force، طبعا صح. ال greater the mass of an object the greater its weight، كل ما الماس تبقى كبيرة كل ما الويت يبقى كبيرة، طبعا صح. طيب حاجة تانية، السؤال اللي قبليه ده نمبر 30 بيأكد إجابتنا لسؤال نمبر 28 إن الإجابة غلط، لأنه بيقول لك حتى الساتلايت بيتأثر عن طريق مين؟ طبعا الجرافيتيشن. 32 المونز جرافيتيشنال فورس greater than الجرافيتيشنال، غلط طبعا. السمولر، الإجابة هتبقى smaller. Object with a mass of 50 كيلوغرام weighs 100 نيوتن on the surface of the earth. طب اما نشوف، هو قال لك ان الأوبجكت with a mass of 50 كيلوغرام هيبقى بيساوي 100 on the earth. 50 multiply 10 اللي هو mass multiply gravity اللي هي ب 10، طبعا 500، فالإجابة غلط. هتصلح لي دي وتكتب لي 500 نيوتن. number 34 بس هنرفع شوية الأسئلة لفوق. Number 34 الويت بتاع الأوبجكت on the surface of the earth is equal to its weight on the surface of the Jupiter planet، طبعا غلط لأن الويت بيتغير تبعا للجرافيتي. هتقولي change أو larger than. Bacterial cell are not specialized، طبعا صح لأن احنا قلنا إن هي الخلية الواحدة بتقوم بكل الفانكشن. السيلز اوف بين بلانت ار سبيشاليزد، طبعا دي مالتي سيلولر يبقى صح. اليوجلينا يوني سيلولر بيلونج تو بروتوزوا، غلط. البروتوزوا كانوا 2، الاميبا والبراميسيوم. اللاين عنده بادي كومبوزد اوف ميني سبيشاليزد سيل، طبعا صح. البروكاريوت سمبل ان ستراكشر اند ريلاتيفلي سمول ان سايز، طبعا صح. الجينيتيك ماتيريال في السيل اوف بروكاريوت سراوندد باي، غلط. نوت سراوندد، فدي هتبقى نوت سراوندد. Both bacterial cell and animal cell have cytoplasm and plasma membrane، طبعا صح. الاثنين كان عندهم نفس الحاجة. طيب نكمل، ناقصنا 42 بس في الصح والغلط. ال stem cell are characterized by their ability to differentiate to produce specialized cell، ان عندها قدرة ان هي تديفرنشيت وتبقى specialized cell، طبعا الإجابة صح. كده خلصنا سؤال الصح والغلط بكل التريكات اللي فيه وبكل الأسئلة المهمة اللي فيه. هندخل دلوقتي مع بعض على سؤال الكوريكت، ولازم نبقى مركزين، ولو في حاجة واقفة قدامنا ابعتولي عشان نظبطها سوا. يلا بقى يا حلوين ندخل فيه سؤال الكوريكت. نمبر 1 بيقول لك when we wrap a rod of opponite with the silk proton transfer، هي البروتون اللي كان بيحصل لها ترانسفير؟ لا طبعا الإلكترون. الالكتريك فورس لاين ار ريل لاينز، قلنا مفيش اي لاينز موجوده غير اللي كلهم imaginary. الالكترونز ار neutrally charged particles that are not deflected by the effect of electric field. هل الالكترون هي اللي كانت neutrally charged؟ لا، كان النيوترون. The gold leaves become divergent when the electroscope is uncharged، لا طبعا charged. وبلاش والنبي كلمه انا شفت كلمه فهكتب اللي عكسها، ما ينفعش، لازم نقرا السؤال الاول. The deglanded metal chain discharged the accumulated electric charge on، ثواني بس نكمل السؤال في البيج اللي بعده. deglanded metal chain discharged the accumulated electric charge فين؟ في الكلاود. لا ده ما كانش كده، ده كان مين؟ اللايتنينج رود. نمبر 6 يلا ندخل في اللي بعده. بيقول لك when magnet is brought close to a piece of cobalt a repulsive force arises between them، لا طبعا attractive أو attraction. electric field lines are imaginary lines representing the strength of the magnetic field. هل الالكتريك فيلد هي اللي كانت بتمثل السترينث بتاعت المagnetic field؟ لا طبعا، يبقى المagnetic field lines. الcontact force affecting a certain dimension such as gravitational force، لا طبعا هتبقى الفيلد. طالما قلت gravitational وقلت electrostatic يبقى طبعا field.
بالمسافة. الفورس affecting الفولينج of an apple to the ground is friction force. أكيد الجرافيتي اللي بيوقع التفاحة، ده العالم نيوتن زهقنا بيها. Number 11 ال phenomenon of tides can be used to generate light as one of the renewable energy resource. طبعا كان بيعمل لي electricity، generate electricity. ال phenomenon of black holes is used to purify the water bodies from impurities. الفينومين بتاع البلاك هول كان بيستخدمه عشان انضف الووتر بوديز من الامبيوريتيز، من الحاجات اللي كانت جواها. لا طبعا دي التايدز اللي هي ظاهرة المد والجزر. نطلع ونكمل. الفريكشن فورس is the force of attraction between any object moving in space along a curved path around the central object. اكيد لا، دي كانت gravitational force. Number 14 البلاك holes are formed due to collapse of a massive planet at the end of its life. لا طبعا massive star. Number 15 the mass of an object it changes from one place to another. الماس بتاعت الاوبجكت بتتغير من مكان لمكان. قلنا لا، الماس فاكسد ثابته، لكن مين اللي كان بيتغير؟ الويت. an object weight increase كل ما طلعنا على سطح الارض. طبعا لا، لان الجرافيتي بتقل فطبيعي الويت بيقل. decrease. الأوبجكت weight on the moon is equal to للweight on earth. طبعا less than. ميس أنا عايزة أكتب smaller than، اكتب. If the mass of an object 500 gram and the gravitational field intensity at a certain position is 10 نيوتن per kilogram then its weight is كذا. طيب أولا أنت عندك هنا حاجة كده زي ما بنقول عليها إيه، تركاية. هو مديك الماس بالجرام ولا بالكيلو جرام؟ لا بالجرام. ومديك الجرافيتيشنال فورس بتاعتك بالجرام ولا بالكيلو جرام؟ لا بالكيلو جرام. قال لك يبقى انت هنا لازم تحول الماس من جرام لكيلو جرام. طب لما بحول من جرام لكيلو جرام بضرب في 1000 ولا بقسم على 1000؟ لا طبعا بعمل ديفايدد ل 1000، من الصغير للكبير بقسم، او بعمل ديفايد. يبقى تقول لي 500 divided 1000 equal 0.5 كيلو جرام. حلو الكلام، حلو. طب 0.5 كيلو جرام multiply 10 equal كام؟ equal 5 نيوتن. يبقى انت الويت بتاعك يبقى كام؟ يبقى 5 نيوتن. كده السؤال الكوريكت خلص. سؤال بسيط وجميل وما خدش مننا 5 دقايق. محتاجين بس نكون فاهمين الدنيا، ومش زي مش كل ما اشوف كلمه واقوم كاتبه عكسها على طول. يلا بينا معايا بقى دلوقتي ندخل في سؤال cross out the odd word. ولازم تاخد بالك ان هو بيقول لك قول لي الريليشن ما بين الباقي، لو ما قلتش هتنقص نص الدرجه. وعلى ايه؟ هو سؤال عبيط. يلا بينا ندخل في اول سؤال ونشوف بيتكلم عن ايه. طيب اول سؤال بيقول لك wood copper ebonite silk. طب الكلمه المختلفه عندي مين؟ طبعا الكبر. طب ليه الكبر اللي مختلفه؟ قال لي عشان خاطر الباقي ده كله insulated material. او ممكن تقول لي ان electrostatic charge accumulated in its surface. electrostatic charge موجودين على its surface without insulation، من غير ما معمول لهم insulation. طيب ايرون نيكل كوبالت جولد. طبعا الجولد ليه؟ لان ده كله ماجنتيك ماتيريال. طب ماجنتيك نيدل بور ماجنت لودستون ماجنتيك رينج. طبعا اللودستون. طب اشمعنى اللودستون يا مس نغم؟ ما ده كله ماجنت، ما ده برضو بيعمل اتراكشن. قال لك بس ده ناتشرال ماجنت، لكن الباقي ده كله ارتفيشال، فهتقولي ان ده كله ارتفيشال ماجنت. فريكشن فورس، الكتروستاتيك فورس، ماجنتيك فورس، جرافيتيشنال فورس. طبعا الحاجه الوحيده المختلفه الفريكشن فورس. ليه؟ هتقولي عشان ده كله فيلد فورس. نمبر 5 collision force magnetic force friction force elasticity force. طبعا المagnetic force. اشمعنى؟ هتقولي عشان ده كله contact force. طيب نمبر 6 cell wall plasma membrane centrosome many small vacuoles. المختلف فيهم ايه؟ طبعا السيل وول. اشمعنى؟ قال لي عشان ده كله found in animal cell او found in او in animal cell، لان السنتروسوم موجوده في الانيمال بس، والاتنين دول موجودين فيها. طيب رايبوسوم سيل وول كلوروبلاست سنتروسوم. طبعا السنتروسوم. ليه السنتروسوم؟ تقول لي عشان تقول لي دول كلهم فاوند ان بلانت سيل اونلي، ده كله موجود في البلانت سيل بس. وبكده نكون خلصنا سؤال الكروس اوت ذا اود وورد. هندخل دلوقتي في سؤال الجيف ريزون وات هابن، بس اختصارا للوقت وعشان ما اطولش عليكم. اسئله الجيف ريزون وات هابن احنا خدنا افكار ليها كتير جدا، وانا بشرح المراجعه قلتها، وانا في الحصه الطبيعيه بتاعتك قلتها، في الهوم ورك بتاعك نازل كل الاسئله دي، انا بس مجمعها لك على بعض. فانا هنزل لك كل اسئله الجيف ريزون وات هابن كلها محلوله على المنصه. ادخل هتلاقيهم محلولين في البي دي اف معاك. لازم تدخل عشان تجيبهم وتذاكرهم كويس قوي. انا لما لك كل الاسئله بتاعت الجيف ريزون وات هابن، مش معقول هتلاقي سؤال خارج برهم، لان دي اي سؤال ممكن يجي لك على الجزئيه دي. فندخل الجيف ريزون وات هابن هسيبهم لك محلولين على المنصه، ادخل هتجيبهم على طول وتذاكرهم.
ندخل بعد كده بقى على الاسئله اللي بعدهم، وهي اسئله بسيطه برضو. طيب يا حلوين، كده احنا سيبنا الوات جيف ريزون وات هابن، وزي ما قلت لكم هنزل لكم الانسر بتاعتهم ما تقلقوش. هدخل دلوقتي على سؤال جيف اكزامبل فور، لان ده من الاسئله المهمه، لان انتوا امتحانكم معظمه بيبقى مقالي، فلازم نعتمد اكتر على الاسئله اللي فيها افكار. طيب اول سؤال مثلا عندك بيقول لك اكزامبل على الالكتريكال كوندكتور ميتال. كوندكتور ميتال يعني حاجه بتوصل. طب الالكتريكال كوندكتور ميتال زي اي حاجه، زي الايرون، زي الالومنيوم، زي الكبر، اي حاجه بتوصل. طب الكتريكال انسيوليتور ماتيريال، اي حاجه ما بتوصلش، زي البلاستيك، زي الوود. طيب الماتر لوزز الكترون وين رابد ويز ا بيس اوف وول، اللي بتفقد الكترون لما تحمل لها حاجه مع الوود. او يعني اسهل حاجه بالنسبه لك اول واحد اللي هو من الجلاس، ده اشهر واحد لو انت مش فاكر مين قبله، ده اول واحد على طول. طيب المagnetic ماتيريال، اكزامبل على المagnetic ماتيريال عندك 4، اكتب لي اي واحد فيهم. نيكل، يا مثلا انا عايز اكتب ايرون اكتب، عايز اكتب كوبالت اكتب، اي حاجه عايز تكتبها اكتبها، المهم ما يخرجش عن الاربعه اللي احنا قلناهم، ايرون ونيكل وكوبالت وستيل. طيب النون ماجنتيك ماتيريال اي حاجه غيرهم، قول لي الومنيوم، كبر، بلاستيك، وود، اي حاجه، خليها بلاستيك تاني. الفيلد فورس واخد عليها 3 اكزامبل، قول لي جرافيتيشنال، قول لي الكتروستاتيك، قول لي اسمه ايه ده، الماجنتيك، كل ده صح. طب الكونتاكت فورس عندك برضو 3، الفريكشن والكولاجين والالاستيسيتي، فريكشن. طيب الاوربيتال موشن، حركه حاجه حوالين حاجه، قلنا الاوربيتال موشن زي مين؟ عندك زي حركه الايرث اراوند ذا صن، او حركه الساتلايت اراوند ذا ايرث، او حركه المون اراوند ذا ايرث، اي حاجه منهم. انا هكتب الايرث اراوند ذا صن، rotation of earth around the sun. تمام كده. طيب ومش معنى انا كتبت حاجه يبقى الباقي غلط، لا الباقي صح، اللي انا قلته كله صح. طيب ندخل بعد كده على الستيت الامبورتنس، وده سؤال برضو غايه في الاهميه، اذكر لي اهميه الحاجه دي. كولوميتر كان بيعمل ايه؟ قلنا كنا بيقيس الويك الكتروستاتيك او الويك الكتريك تشارج، يبقى وظيفته measure weak electric charge. طيب نكمل. نمبر 2 بيقول لك اللايتنينج رود ايه وظيفته؟ طبعا كنا قايلين ان وظيفته بيعمل ايه؟ بيحمي البيلدينج والستراكشر بتاعي من اي لايتنينج ستراكس. يبقى تقول لي ايه؟ بتقول لي protect structure in the building from lightning strikes. نمبر 3 الالكتروستاتيك بليتنج، ايه وظيفه الالكتروستاتيك بليتنج؟ قلنا كان بيعمل لي حاجتين. اول حاجه بيعمل ريديوس للويست اوف بينتنج، بيقلل الهدر اللي بيحصل في البينتنج بتاعي، دي اول حاجه. تاني حاجه بيخلي البينتنج لاير بتاعتي يونيفورم منتظمه، يعني موجوده كانها حاجه واحده، مش مخربشه كده. طيب اخر حاجه عندي الجرافيتيشنال فورس. الجرافيتيشنال فورس دي اللي هي الجاذبيه، كانت بتعمل ايه؟ كان عندي 4، بتعمل stability لكل الليفنج اورجانيزم، كانت بتعمل مسؤول عن الفينومينال بتاعه التايدز، كانت الاوربيتال موشن والبلاك هولز، ده كله. طيب ندخل بعد كده على الفاريانت كويستشنز، دي اسئله مختلفه كده من حاجات مختلفه ليها افكار. بيقول لك اول حاجه الووتر والميثان are two well known compounds which of them is an organic compound. مين فيهم اورجانيك؟ طبعا الميثان اللي هو كان رمزه CH4، وقلت اورجانيك يعني لازم فيه كربون والهيدروجين مع بعض، وده كان ابسط اورجانيك compound. explain how the atom bond together in the inorganic compound molecule using Lewis structure. بيقول لي اشرح لي ازاي الاتوم بيحصل لها bond together في الانورجانيك compound باستخدام اللوث ستراكشر. يعني مثلا لما اجي اعمل ال H2O، احنا واخدين ال H2O في الانورجانيك كومباوند H2O. طيب حلو قوي، ال H2O دي هعمل فيها ايه؟ هبتدي اقول لك احنا كان عندنا الاوتر موست انرجي ليفل فيها 1 الكترون، كنا بنخليها تتفاعل مع الاكسجين. الاكسجين كان فيه كام الكترون؟ كان فيه في الاوتر موست 6، ادي 1 2 دي 1 ادي 1 2 3 4 5 6 بلس الاتش التانية كانت الاوتر موست انرجي ليفل فيها كام الكترون؟ برضو 1. طيب ده كله فعملناه ايه بقى؟ قلنا كنا بنبتدي نشتغل كده ونقول البوند بتتكون منهم ازاي، بنكملهم مع بعض اهو، يبقى هتبقى اتش او اتش، ونكمل هنا ونكمل هنا. ده كده كانت الكوفالنت بوند بتاعتي ازاي بتترسم، ورسمناها مع بعض في المراجعه. طيب الاوبزيت تيبل شو الكترون كونفيجريشن لاتومز اوف 4 element، لاتوم من 4 elements A و B و C و D. which element its molecule is diatomic. diatomic يعني بيتكتب فيه ذرتين، يعني مثلا بكتب Na2O2، ده اسمه diatomic. طيب اما نيجي هنا نشوف، هنا 2 وهنا 2، ده كده الاتوميك نمبر بتاعه 4، لا
طب هنا ده الارجون اللي هو لما اجمعهم مع بعض ده 18 برضو لا. طب 281 ده كان الصوديوم Na11. طيب 287 ده 17. مين اللي كان رمزه 17؟ ده الكلورين. كنا بنكتب الكلورين C2 لانه كان من الهالوجنز. فمين في الاليمنت دي داياتوميك؟ طبعا الكلورين. رايت الموليكولار فورمولا بتاعت الكومباوند اللي ممكن تتكون من الاليمنتس دي. طيب اول واحد عندي الباين قوي السي والدي. ده ميتال وده نون ميتال فتمام. الكوبر رود از رابد with a piece of silk. عايز يعرف وتقرب من بيبر سكرابس. عايز يعرف ايه اللي ممكن يحصل للبيبر سكرابس. nothing will happen. طب ليه يا مس نغم nothing will happen؟ لان انت عندك الكوبر ده كوندكتور. هل هيتولد عليه اي الكتروستاتيك؟ لا مش هيتولد. ندخل بعد كده على سؤال مهم جدا هو سؤال البروبلمز. بيقول لك calculate the weight of an object. Its mass 50 gram at Earth's surface knowing that the gravitational field intensity 10 نيوتن per kilogram. طيب هو مديك الماس بكام؟ عشان تعرف تحل صح لازم تطلع الجيفن بتاعتك على جنب. يعني هتقولي الماس بتساوي 50 جرام ولازم تحدد كده عشان ما تنساش، والجرافيتي بتاعتك ايكوال 10. هو عايز الويت. هتقولي يا مس نغم اول حاجه الماس لازم احولها لكيلو جرام، يبقى الماس بتساوي 50 divided 1000 ايكوال كام؟ 0 ملتبلاي مع 0 هيبقى لي 0.005 كيلو جرام. طيب ده بالنسبه للماس. طب انا عايزه الويت، يبقى هتقولي ان الويت ايكوال ماس في جرافيتي ولازم اكتب الرول بيساوي 0.005 ملتبلاي 10 ايكوال 0.05 كيلو جرام سوري نيوتن. 0.05 نيوتن. طب calculate the earth's gravitational pull on object of mass. هو بيديك ان الماس هنا بيساوي 20 وقال لك ان الجرافيتيشنال فيلد انتنسيتي 10 يبقى الجي بتساوي 10. طب الارث's جرافيتيشنال بول بتاعت الاوبجكت ده هي الويت بتاعتك عادي جدا. فهتقولي ان الدبليو ايكوال ماس ملتبلاي الجرافيتي ايكوال 10 ملتبلاي ال 20 ايكوال 200 نيوتن. طيب بعد كده عندي الاوبجكت اللي عنده الماس بتاعته ايكوال 60 كيلو جرام على القمر. عايزك تحسب الماس بتاعته على الارض. هي ما بتتغيرش، يبقى الماس بتاعته ايكوال 60 كيلو جرام. تمام كده. طيب الويت على الارض. الويت على الارض هتقول ان الدبليو ايكوال ماس في الجرافيتي ايكوال 60 ملتبلاي 10 ايكوال 600 نيوتن. طب الويت على المون هتقول لي يا مس نغم انت قلت ان الويت على المون بيساوي الويت on earth. لازم اكتب الرول multiply 1 divided 6 equal 600 multiply 1 divided 6 equal 100 نيوتن. يا رب كده الدنيا تكون واضحه ونخلي بالنا عشان هو بيحب يسال قوي في اللي يلعب قوي في الحته بتاعه المون والإيرث دي. اخر سؤال عندي وهو الالكتروسكوب. بيقول لك ايه ان الجهاز اللي قدامك ده طبعا اسمه ايه؟ طبعا اسمه الكتروسكوب لسه قايلين. بستخدمه في ايه؟ قال لي بستخدمه عشان اعمل determine التشارج of object أو determine the type of charge of object أو determine if the object is charged or not. طيب write the label of the following. أول واحدة ده اسمه الكابر ديسك. نمبر 2 ده الجلاس كونتينر والأجزاء بتاعته دي مهمة. نمبر 3 ده الكابر رود. نمبر 4 ده التو جولد ليفز. طيب نكمل. بيقولك في الشكل اللي قدامك drawing the device is charged and uncharged. طبعا هو ممكن ما يجيبلكش الcharged و uncharged بس هتبتدي تعمل الجولد ليفز يا اما قريبين من بعض يا اما بعيد عن بعض حاجه صغيره. ده لو هي repulsion او لو attraction هتبقى حاجه صغيره قوي اللي هي repulsive اللي هي بدات تقرب من بعض. What happens if a charged object touches the disk of this device? It will transfer its object to the device. وهنا نكون خلصنا المراجعة بتاعتنا كلها شرح وحل. اتمنى تكون الدنيا بالنسبة لكم بسيطة.
هتابع معاكم درجاتكم. محتاجة تبعتولي الدنيا معاكم فيها ايه لو في حد مش فاهم حاجة. محتاجة لما درجات الشهر تطلع تبعتولي، في ناس كسلت زي الشهر اللي فات، تبعتولي درجاتكم وتقولولي دنيتكم فيها ايه. اتمنى يا رب كلكم تكونوا شطار جدا وتعرفوا تحلوا كويس قوي في الامتحان، ومعاكم كل حد يعني اي حاجه انتوا عايزين تسالوا فيها اسالوا. ربنا يوفقكم يا رب، واشوفكم دايما في اعلى الاماكن. ربنا معاكم، سلام.